تخيل معايا جزيرة نصها جحيم مشتعل والنص التاني مقبرة جليد، مكان مرعب، قوانينه مكسورة والهوا نفسه فيه سم. هنا مش بنبدأ موسم عادي، لا، هنا بندخل نقطة التحول الحقيقية في عالم القراصنة. من أول خطوة المونكي دي لوفي على أرض بنك هازارد كل حاجة بتتغير، تحالفات بتتولد من تحت الرماد، تجارب شيطانية بتكشف قذارة الحكومة، وأسماء تقيلة بتدخل اللعبة لأول مرة جنب لوفي، وعلى رأسهم العبقري القرصان لو. ده مش مجرد أرك عادي، ده موسم بيتبني عليه كل اللي جاي بعد كده. أطفال بيتحولوا لضحايا تجارب، جنود بحرية تايهين بين الواجب والضمير، عدو بيحارب بالغاز والمكر مش بالقوة، وقرارات صغيرة هتهز العالم كله. لو انت فاكر ان وان بيس مجرد مغامرات وضحك، يبقى بنك هازارد جاي يغير تفكيرك. فعشان كده عاوزك تشد حزامك وتجيب مسلياتك اللذيذة، لانك هتشوف الموسم ال16 من وان بيس. لو ما شفتش الاجزاء اللي فاتت من وان بيس فرح شوفها الاول. في الموسم اللي فات عرفنا ان بعد سنتين تدريب قبعة القش بيرجع اقوى من اي وقت فات، وهدفهم الاول دخول العالم الجديد. لكن قبل ما يعدوا لازم ينزلوا 10,000 متر تحت البحر لجزيرة فاشمان ايلاند، وهناك بنشوف شراهوشي السر الاخطر. الطاقم بيتعرف على الاميرة شراهوشي بنت الملك نبتون، بنت بسيطة وطيبة، لكن الحقيقة هي السلاح الاسطوري بوسايدن القادر على التحكم في ملوك البحر. قوة لو خرجت عن السيطرة هتمسح العالم. وبعد كده بنشوف القرصان هودي جونز، والعدو هنا مش مجرد قرصان عادي. هودي جونز هو نتيجة حقد متوارث بين البشر والبرمائيين، مش بيحارب علشان حلم ولا حتى انتقام شخصي، هو بيحارب عشان الكراهية نفسها. بيعمل انقلاب على القصر وبيهدد باعدام الملك، وبيخطط لاشعال حرب بين البشر والبرمائيين للابد. والارك ده كان اعلان رسمي ان الطاقم دخل مرحله جديده، وبنشوف لوفي وهو بيتحكم في الهاكي بثقه، وزورو وسانجي مستواهم بقى مرعب في القتال، وكل فرد بيثبت ان بقى جاهز للعالم الجديد. ولما لوفي بيواجه هودي تحت البحر، المعركه مش بس قوه ضد قوه، دي اراده ضد كراهيه. المهم وسط الفوضى بنشوف سفينه الوعد العملاقه اللي بتسقط فوق الجزيره، وشراهوشي بتستدعي ملوك البحر لاول مره، ولوفي بيقاتل وهو على حافة الموت بس بيرفض يستسلم. وفي لحظة رمزية قوية لوفي بيعلن قدام العالم كله انه هيحمي الجزيرة مهما كلف الامر. ومش كده وبس، لا، ده بيهدد البيج مام كمان بعد ما عرف انها كانت مسيطرة على الجزيرة. فيا ترى ايه اللي هيحصل بعد كده، وايه الاحداث الرائعة اللي بتنتظرنا؟ تعالوا بينا نكمل باقي الحكاية. بعد كده بنشوف الطاقم وهم بيبحروا باتجاه العالم الجديد، وبيكون البحر مولع نار وحمم بركانيه في الجزيره قدامهم. وساعتها لوفي بيتحمس انه يروح الجزيره دي، ولكن نامي بتحذره وبتقول له البوصله مش بتشير للمكان ده وشكله مكان خطر، وهنا مش مطمنه خالص. ولكن فجاه وهم بيتكلموا بيرن الحلزون وحد بيعيط وبيستغيث بيهم. ولما لوفي بيرد بيقول له الحقني يا زعيم بسرعه، الساموراي بيقتلونا كلنا واحد ورا التاني. وساعتها لوفي بيقول له انت فين؟ قال له انا في بنك هازارد والجو هنا برد جدا. ولكن المفاجأة ان حد بيموته والاتصال بيتقطع. فبروك بيقول لهم الساموراي دول سيافين من مملكة وانو، والمملكة دي مغلقة عن العالم الخارجي ومش بتخضع لحكومة العالم، وبيكونوا اقوياء جدا لدرجة ان البحرية بتخاف منهم. وفي تلك الاثناء بنلاقي سفينة بحرية لفرقة اسمها فرقة الجي 5 بقيادة سموكر، بتكون بتتنصت على سفينة لوفي، وبتسمع نداء الاستغاثة اللي جالهم من جزيرة بنك هازارد، وبيكونوا مستغربين ازاي ناس عايشين فيها، والمفروض انها جزيرة محظورة وممنوع الاقتراب منها بسبب الحادثة اللي حصلت فيها من 4 سنين. وساعتها سموكر بيحس ان في حاجة غريبة بتحصل على الجزيرة دي، وبيقرر يروح بنفسه ويشوف اللي بيحصل. اما بقى بالنسبة للوفي واللي بيقرر يروح بنك هازارد عشان ينقذ الشخص اللي استغاث بيه. وبالمناسبة بنك هازارد دي الجزيرة اللي كانت قدامهم وفيها براكين من شوية، وافراد الطاقم بيقرروا ينقسموا الفريقين. لوفي وروبن واوسب وزورو هيروحوا على الجزيرة، والباقيين هيستنوهم على السفينة عشان يحرسوها. وساعتها نامي بتعمل لهم طريق من الغيوم فوق البحر المشتعل عشان توصلهم على الجزيرة، وبياخدوا صاني الصغيرة معاهم. واول لما بيوصلوا بيلاقوا كل حاجة في الجزيرة مشتعلة، وكأن في كارثة حصلت او سلاح ما تم استخدامه على الجزيرة دي خلاها تشتعل بالطريقة دي. وهم ماشيين بيستغربوا ان ازاي الراجل اللي استغاث بيهم قال لهم ان الجو برد وهم على جزيرة مشتعلة اساسا. فروبن بتقول يمكن من كتر خوفه حس بالبرد. ولكن إذ فجأة بيظهر قدامهم تنين عملاق ومخيف جدا، وساعتها التنين بيكون بيتكلم وبيطير، وهم بيكونوا مصدومين. ومش كده وبس، لا، ده بيهجم عليهم بنار بيطلعها من بقه.
لوفي بيستخدم جير 2 ولكن جسم التنين بيكون صلب جدا ومش بتأثر فيه الضربة وقام طاير لوفي بعيد. وساعتها زورو راح يهاجمه ولكنه كان بيعاني قدامه وما كانوش عارفين يتغلبوا عليه ازاي. وعلى الجانب الاخر بيظهر ناس لابسين ماسكات ومقنعين بالكامل بيتسللوا على سفينة صاني وبينشروا غاز منوم، ونامي وتشوبر وبروك وفرانكي بيغم عليهم اول لما بيستنشقوه. نرجع تاني لوفي وزورو واللي كانوا بيعانوا حرفيا قدام التنين وبيتفقوا انهم يتحدوا مع بعض عشان يتغلبوا عليه. وساعتها لوفي باستخدام قدرته بيطير وبينط فوق ظهره ولكنه بيكتشف ان في رجلين على ظهر التنين. وساعتها لوفي بيخلي التنين يعض جناحه وما بيقدرش يطير وبيعلى الارض. وفي اللحظه دي اوسوب بيستخدم قدرته وبيعمل فقاعه كبيره وزورو بيقف عليها وبيطير لفوق وباستخدام سيفه بيقطع التنين لنصين وبيقضي عليه. وفي الوقت ده بنشوف سانجي وهو لسه على صني وكان بيطبخ في المطبخ وبيتصدم اول لما بيشوف اصدقائه وهم مغمى عليهم وبيحس ان في حاجه غريبه وبيجري عشان يبلغ لوفي باللي حصل ولكنه بيستنشق المنوم وبيغمى عليه. وساعتها المقنعين بيربطوهم وبياخدوهم للزعيم وبيسيبوا بروك لانهم بيفكروا جثه. يا ترى مين دول وحكايه الزعيم دي؟ نرجع تاني لوفي واللي كان بيحاول يطلع الراجل اللي كان عالق في ظهر التنين وبيكتشفوا انه رجلين بس بدون جس. وساعتها الرجلين دي بتطلع تجري لوحدها ولوفي بيعجب بشكلها وبيطلع يجري وراها ولكنه بيخبط فيها وبتتلزق فيه. بعد كده لوفي واللي معاه بيكملوا في طريقهم لحد لما بيشوفوا بحيره وراها منطقه جليديه. وساعتها بيعرفوا ان الراجل اللي طلب مساعدتهم وقال لهم الجو برد موجود هناك وبيقرروا انهم يروحوا للمنطقه الجليديه دي وينقذوه. وعلى الجانب الاخر داخل المختبر في المنطقه الجليديه من الجزيره بنشوف المقنعين وهم بيتكلموا مع رئيسهم واللي بيكون شكل مرعب ومغطى بالكامل بدخان احمر وملامحه مخيفه. وساعتها بيعرفوه انهم حبسوا القراصنه اللي كانوا على السفينه فبيفرحوا بيقول لهم كويس احنا محتاجين ناس كتير عشان نعمل عليهم التجارب. وساعتها بروك بيصحى وبيلاقي نفسه قدام بوابه المختبر وما بيبقاش عارف مين اللي جابه هنا وفي نامي وتشوبر وفرانكي وسانجي ولكنه بيلاقي جنود واقفين فبيسالهم عن اصدقائه. وساعتها بيتصدموا انه حي وبيتكلم كمان فبيطلقوا عليه النار. وفي الوقت ده نامي وتشوبر وفرانكي وسانجي بيفوقوا بيلاقوا نفسهم محبوسين في مكان غريب. وساعتها بيسمعوا صوت حد بيكلمهم وبيتفاجئوا انه راس بس بدون جس. هي ايه الحكايه؟ نرجع تاني لوفي واللي بيجي من وراه شخص غريب جدا، نص اللي فوق انسان ونص اللي تحت نمر وكان لسه يهاجمه كمان وبنعرف انهم بيلقبوه بالقنطور. ولكن اول لما بيشوف الرجلين اللي لازقه على ظهر لوفي بيفكر ان لوفي واللي معاه تبعهم ومش بيهاجموا ولوفي بيعجب بشكل رجليه وبيفضلوا يتسابقوا مع بعض. اما لوفي ده حكايه. وعلى الجانب الاخر نامي واللي معاه بيكونوا مستغربين ان ازاي راس مقطوعه وفيها الروح وبتتكلم. وساعتها الراجل صاحب الراس دي بيعرفهم انه مقاتل قوي جدا وانه لازم يهرب من المكان ده عشان يدور على ابنه واللي اسمه مومونوسكي. وساعتها فرانكي بيستخدم شعاع الليزر وبيقطع البوابه وبيخرجوا. وساعتها سانجي بيقول للراس انا عرفت من شكلك انك ساموراي واكيد انت اللي قتلت الشخص اللي كلمناه في نداء الاستغاثه مش كده؟ فبيقول له انا قتلتهم لان هم اللي اعترضوا طريقي ومنعوني ان ادور على ابني وانا مستعد اعمل اي حاجه عشان انقذ ابني. وده اللي خلى سانجي يقرر يساعده وياخده معاهم رغم اعتراض نامي. وساعتها المقنعين بيكتشفوا امرهم وبيجروا وراهم لحد لما بيدخلوا اوضه غريبه فيها اطفال عمالقه من جميع الاحجام. نرجع تاني لبروك واللي بيخلص على الجنود اللي هاجموه كلهم وبعد كده بيكلم روبن وزورو واوسوب وبيعرفهم باللي حصل وهو مش عارف مين دول ولا ليه خطفوهم. وساعتها روبن بتقول له استنانا احنا هنجيلك. وفي الوقت ده لوفي كان لسه بيلعب مع القنطور اللي قبله ولكن القنطور بيجي له اتصال من القائد بتاعه وبيقول له هو انت ما بتقبضش على الدخلاء ليه؟ انت عمال تهزر معاهم كمان؟ فساعتها الشخص ده بينصدم ان لوفي من الدخلاء مع انه كان مفكره انه تبعهم وبيبدا يهجم عليه ولوفي ما بيكونش فاهم هو اتغير فجاه ليه وعمال يقول له انا مش عاوز اقاتلك وبيسيبه وبيمشي. فساعتها بيجي قنطور تاني بجسم زرافه من ورا لوفي وكان لسه يهجم على لوفي ولكن روبن باستخدام قدراتها بتقضي عليه وبيعرفوا لوفي باللي بروك قاله لهم. فبيقول لهم يبقى لازم نعبر البحيره ونروح للنصف الثلجي من الجزيره عشان ننقذ باقي الطاقم. وعلى الجانب الاخر زعيم الناس المقنعين بيبص على البوابه اللي فرانكي كسرها وما كانش مصدق انهم ازاي قدروا يكسروها ويهربوا. وساعتها الجنود بتوعه بيقولوا له انهم دلوقتي في غرفه البسكويت وهيتم محاصرتهم والقبض عليهم هناك. وبيعرفوا برضو ان في سفينه حربيه بقياده سموكر جايه باتجاههم فبيقول لهم لازم تبعدوهم عن المختبر مهما كلف الامر حتى لو هترموا عليهم غاز سام لان ما ينفعش حد يكتشف السر الا على الجزيره دي. وفعلا بيعملوا كده. وساعتها اتباع سموكر كانوا يتخانقوا من الغاز وبيقولوا لسموكر ارجوك تعالى نرجع اكيد الغاز ده بتاع التجربه اللي فيجا بانك عملها على الجزيره من 4 سنين. ولكن سموكر بيقول لهم اصلا تم التخلص من كل الاثار الجانبيه بتاعه التجربه دي والموضوع ده عدى عليه 2 سنين. امال انتوا فاكرين ليه اكاينو واوكيجي اختاروا المكان ده عشان يتقاتلوا فيه؟ ونتيجه للمعركه بتاعتهم الجزيره اتقسمت لنصين نص نار ونص تلج. يا الله شكلها كانت معركه اسطوريه. هي ايه القوه المجنونه دي وايه اللي حصل عشان بنك هازارد تبقى نصين نص نار ونص
جليد. المهم ساعتها سموكر بيقول لهم احنا لازم نكمل، وبيجيب لهم ماسكات عشان مش يتسمموا بيكملوا في طريقهم. نرجع تاني نامي وسانجي واللي معاهم، واللي بيتصدموا لما بيشوفوا الاطفال وبيقولوا ايه اللي جاب الاطفال في مكان مهجور زي ده. وساعتها الاطفال بتفرح قوي بوجودهم وبيتعاملوا معاهم ببراءه، ولكن نامي بتحس ان في حاجه غلط، ولكن سانجي بيقول لها ملناش دعوه بيهم، وبيقرروا يهربوا بسرعه من المكان قبل ما الجنود يوصلوا عندهم. اما بقى بالنسبه للوفي واللي معاه ما بيكونوش عارفين يعدوا البحيره ازاي، لان روبن ولوفي مش بيعرفوا يعوموا، ده طبعا بسبب فكه الشيطان، وده اللي خلى اوسوب باستخدام قدرته يصنع قارب من النباتات وبيركبوا فيه. نرجع تاني نامي وسانجي واللي معاهم، واللي كان على وشك انهم يطلعوا من اوضه الاطفال، ولكن الاطفال بيوقفوهم وبيقولوا لهم ارجوكم ساعدونا، احنا خفينا خلاص واهلنا وحشونا، خرجونا من هنا. وساعتها بيصعبوا على نامي وبترجع لهم وبتقول انا مستحيل اتجاهل دموع الاطفال، وبتقرر تنقذهم رغم اعتراض الكل. بس في الوقت ده الجنود بيوصلوا عندهم وبيطلقوا عليها وعلى الاطفال نار، ولكن في اخر لحظه سانجي وتشوبر وفرانكي بيتدخلوا وبينقذوهم. وساعتها سانجي بيقول لتشوبر اهرب انت مع نامي والاطفال وانا وفرانكي هنتصدى ليهم. وعلى الجانب الاخر بروك كان قاعد مستني لوفي واللي معاه، ولكن اس فجاه بيتعرض لهجوم عنيف جدا، وبنكتشف ان نص انسان بس هو اللي هاجمه، بس بالرغم من كده بيعرف يستخدم السيف وبيبتدي قتال قوي جدا ما بينهم. وفي الوقت ده سموكر بيلاقي جبال من التلج سد الطريق، وساعتها اتباعه بيقولوا له الحمد لله الطريق مقفول ومفيش جزر كمان، يلا بقى نرجع. واصلا ممكن يكون نداء الاستغاثه ده متفبرك، لكن سموكر بيحس ان جبال التلج دي من فعل فاعل زي الغاز اللي اتهاجموا بيه من شويه، وفي حد عاوز يمنعهم انهم يكملوا. وساعتها تشيج مساعده سموكر بتخلي الجنود يضربوا النار على جبال التلج اللي بتعترض طريقهم. نرجع تاني لوفي واللي معاه، وبيكون مستنيهم على البر التاني قناطير غريبه، وعلى راسهم زعيمهم القنطور التمساح واللي بيلقب باللحيه البنيه، وبنعرف ان قرصان سابق على راسه 80 مليون و60 الف بري، وبيؤمر اتباعه انهم يطلقوا النار على القارب بتاع لوفي عشان يمنعوهم من عبور البحيره. وفي الوقت ده واثناء ما نامي وتشوبر بيحاولوا يهربوا مع الاطفال، سانجي وفرانكي كانوا عاملين شغل عالي جدا في القتال مع المقنعين، وبيقدروا يشيلوا القناع بتاعهم، وبيكتشفوا انهم برؤوس خرفان واجسام انسان. اما بقى بالنسبه لبروك فكان لسه عمال يقاتل نص الانسان اللي بيعرف يستخدم السيف. اما بقى بالنسبه لزعيم المقنعين فجنوده بيقولوا له ان سفينه سموكر عدت من كل اللي عملوه ودلوقتي داخلين على الجزيره فعلا، فقال لهم خبوا كل السفن اللي موجوده في المدخل الامامي للجزيره والكل يستخبى، مش عاوزهم يعرفوا ان في حد هنا ويفكروا بمكان مهجور لاني مش هقدر اظهر نفسي ليهم. وساعتها بيدخل ليه شخص وبيقول له سيب الموضوع ده عليا انا هتصرف معاهم. وفعلا بتوصل سفينه سموكر على بنك هازارد، وتحديدا عند المختبر السابق لفاجا بانك، وكانوا لسه هيكسروا الباب ولكنهم بيتفاجئوا بقرصان لاو. وساعتها جنود البحريه بيترعبوا اول لما بيشوفوه وبيقولوا لسموكر يلا نهرب، انت ناسي هو عمل ايه عشان يبقى احد التشيبوكاي تقدم 100 قلب قرصان بحالهم للبحريه. وساعتها سموكر بيقول له انت بتعمل ايه هنا يا لاو، انت مش عارف ان الجزيره دي محظوره على القراصنه وحتى التشيبوكاي؟ فلاو بيقول له طب ما هو الكلام ده برضه ينطبق عليك ولا ايه؟ وفي تلك الاثناء نامي وتشوبر والاطفال اللي معاهم كانوا بيجروا علشان يلاقوا مخرج يهربوا من خلاله. وساعتها تشوبر بيقول لهم هو انتوا بتعملوا ايه هنا؟ فالاطفال بيعرفوه انهم كانوا بيلعبوا قدام بيوتهم وفجاه صحوا لقوا نفسهم في المكان ده. وساعتها زعيم المقنعين قال لهم انهم عندهم مرض معدي وهيعالجهم هنا لمده سنه بعيد عن اهاليهم عشان مش يعدوهم، ومن وقتها وهم محبوسين هنا. ولكن فجاه وهم بيجروا بيدخلوا اوضه الجو فيها برد جدا، وبيتصدموا لما بيشوفوا جثث القراصنه وحيوانات متجمده ومتقطعه في كل مكان. اما بقى بالنسبه للحيه البنيه والقناطير اللي معاه كانوا لسه عمالين يضربوا نار على لوفي والقارب بتاعه، ولكن لوفي كان بيستخدم البالون وبيتصدى لهجماتهم، ولكنهم برضه مش راضيين يستسلموا وعمالين يهاجموا بالمدافع. اما بقى بالنسبه لبروك فقدر يهرب من نصف الانسان الساموراي اللي كان بيحاربه، وده لانه اتشنكل وقع جنب بحيره. وساعتها بروك بيسمع صوت لوفي واللي معاه، وعلى الجانب الاخر سموكر بيسمع نداء الاستغاثه لاو وبيقول له في حاجه بتحصل هنا على الجزيره دي، عشان كده انت لازم تسيبنا ندخل نفتش المختبر ده. لكن لاو بينكر وبيقول له انا هنا لوحدي في اجازه ومعرفش انت بتتكلم عن ايه ومش هسمح لك تدخل مهما حصل. ولسه ما خلصت كلامه بيلاقي نامي وتشوبر والاطفال وكمان فرانكي وسانجي جايين ناحيتهم، وساعتها الكل بيتصدم. وسانجي اول لما بيشوف البحريه موجوده بيقول لهم اهربوا وادخلوا تاني جوه. فسموكر بيقول للاو يعني طلعت مش قاعد لوحدك اهو زي ما انت كنت قايل. وطبعا تشيجي المساعده بتاعته بتستعد هي والجنود عشان يقتحموا المكان ده، ولكن لاو باستخدام القدره بتاعته بيعمل موجه من الطاقه وبيحبسهم فيها، وزي ما انتم عارفين اي حاجه داخل الموجه بتاعته بيقدر يتحكم فيها براحته، لدرجه ان رفع سفينه سموكر واللي هي الجي 5 كلها في السماء وشقلبها بصبع واحد بس، والجنود كانوا مرعوبين حرفيا ومش عارفين يعملوا ايه. وساعتها سموكر قال لهم الكل يتراجع بسرعه، انتوا مش ند ليه، ولو قربت منه هتتقطعوا الحتت، انا هقتله لوحدي. وعلى الجانب الاخر القرصان ذو اللحيه البنيه كان جاب اخره من لوفي وفهم انهم من مستخدمين فكه الشيطان وقرر يغرقهم وضرب على القارب نار لحد لما قلبهم فعلا، ولوفي وروبن كانوا يغرقوا وقوتهم بدات تنهار لولا ان اوسوب وزورو شالوهم
وانقذوهم من الغرق. ولكن برضه ذو اللحية البنية مش بيستسلم ومصمم انه يموتهم، وبيأمر اتباعه انهم يضربوا عليهم النار. وساعتها زورو بيقول له اوسوب شيل انت روبن ولوفي وانا هتصرف معاهم. ولكنهم بيتفاجئوا انهم متحاصرين من مجموعة كبيرة جدا من التماسيح، والقناطير مش مبطلين ضرب نار عليهم. حرفيا الوضع مأساوي. ولكن في اخر لحظة بروك بيظهر وبيعمل التقنية بتاعته على المسدسات بتاعتهم وعكس اسلحتهم عليهم. ومش كده وبس، لا ده جمد الطلقات بتاعتهم. وساعتها ذو اللحية البنية بيقول لبروك خلاص فات الاوهان اللي انت بتقاتل عشانهم، زمان التماسيح اكلتهم. ولكن قبل ما يكمل كلامه بيتفاجئ بلوفي وروبن واوسوب وزورو قدامه، وبيتصدموا لما بيشوفوا اشلاء التماسيح عايمه على الميه، وبنعرف ان زورو هو اللي خلص عليهم. ولكن لوفي وزورو اللي معاه كانوا بيشعروا بالبرد جدا، وده اللي خلى روبن تجيلها فكره خبيثه جدا. قرروا ياخدوا الهدوم بتاعه اللحيه البنيه والجنود بتوعه. ومش كده وبس، لا ده بيخطفوا كمان اللحيه البنيه عشان يوصلهم لباقي اصدقائهم بما انهم ما يعرفوش الطريق. وعلى الجانب الاخر نامي واللي معاها كانوا بيحاولوا يلاقوا مخرج، ولكن لو بيقول لهم مش هسمح لكم تهربوا من هنا بعد اللي انت عملتوه. وباستخدام القدره بتاعته بدا يبدل قلوبهم مع بعض. يعني نامي بقت في جسم فرانكي، وسانجي بقى في جسم نامي، وفرانكي بقى في جسم تشوبر، اما تشوبر بقى في جسم سانجي. وفي الوقت ده سموكر بيقول للاو مش كنت بتقول انك لوحدك؟ امال مين الاطفال دول؟ فلاو بيقول له انا ما اعرفش عنهم حاجه. ولكن تاشيجي بتقول له امشي انت يا لاو سيبنا نفتش المكان ده. ولكنه بيرفض وبيدشمل السفينه بتاعتهم وبيكسرها لحتت صغيره، واخد منهم كل الحلزونات عشان مش يبلغوا مقر البحريه باللي حصل، وقال لهم انتوا اللي وصلتوني لكده ومحدش هينفع يهرب من هنا. وساعتها تاشيجي بتتعصب جدا وبتهجم عليه بالسيف بتاعها، وفي اقل من ثانيه بتلاقي نفسها مقسومه نصين قبل ما تقرب له حتى. وساعتها تاشيجي بتقول للاو موتنا احسن بدل ما تسيبنا عايشه وانا مقسومه نصين كده. فبيقول لها ببرود الناس الضعيفه زيك ما لهمش حق حتى انهم يختاروا طريقه موتهم ازاي. فساعتها بتتهور وبتهجم عليه مره تانية، وكان هيموتها خلاص لولا تدخل سموكر في اخر لحظه وبيدافع عنها. وساعتها بتبتدي معركه اسطوريه ما بين سموكر ولاو. بس قبل ما المعركه تبدا الجنود اللي واقفين بياخدوا جسم تاشيجي وبيجروا بعيد عشان مش يتاذوا من المعركه. نرجع تاني لوفي اللي معاه زي ما قلت لكم، بعد ما هزموا اللحيه البنيه واتباعه اخدوه معاهم بالقوه. ومش كده وبس، لا دول ركبوا عليه عشان يعرفهم طريق باقي اصدقائهم. ولكن في الوقت ده بتوصل الاخبار لزعيم المقنعين اللي محاط بدخان احمر، وبيغضب جدا من اللي حصل، وبيقول حتى لو قتلنا سموكر عشان شاف الاطفال فالبحريه مش هتسكت وهتدور ورانا. فساعتها المساعده بتاعته اللي بنعرف اللي اسمها موني بتقطعه وبتعرفه باللي لوفي واصدقائه عملوه مع اللحيه البنيه واتباعه، وانهم في طريقهم لهنا. وده اللي خلاه يقول يبقى كده الكل لازم يموت ومحدش يطلع حي من بنك هازارد، سواء طاقم قبعه القش او جنود البحريه، وانا هقدر امحي اللي حصل لهم من سجلات الحكومه. يا ترى مين الراجل ده؟ نرجع تاني لسموكر اللي كان بيهاجم لاو بهجمات قاطعه، ولكن لاو بيتفاداها. بس سموكر مش بيستسلم وبيطارد لاو بكل سرعته، وقال له انت بتعمل ايه في بنك هازارد وليه انضميت للتشيبوكاي؟ ولكن طبعا لاو مش بيرد وبيهاجمه بمجموعه من الصخور، بس سموكر بيرد عليه بهجمات دخانيه. حرفيا المعركه كانت مولعه، وطبعا كل ده تاشيجي واللي معاها كانوا بيشوفوا اللي بيحصل. فساعتها سموكر بيقول للاو انا عمري ما وثقت فيكم ايها التشيبوكاي، ولكن لاو بيرد عليه بصخور من تحت الارض لدرجه ان واحده فيهم جت فيه وخرمته. فسموكر بيقول للاو اكيد انت جاي هنا لسبب ما او حد امرك تيجي هنا، قول لي هو مين. وبدا يصطدم معاه مره اخرى، ولكن المره دي لاو قدر يخدع سموكر وبطريقه احترافيه قدر يطلع قلبه من جسمه وقام واخده في ايده وقام قايل له انا مش مضطر اجاوبك على اسئلتك. وطبعا سموكر بيفقد الوعي. وفي الوقت ده تاشيجي بتكون قدرت تلزق جسمها في بعض وبتجري عند سموكر هي والجنود اللي معاها، واللي بنعرف ان كل الجنود دول اسمهم الجي 5. وفي تلك الاثناء بيوصل لوفي واللي معاه عند الباب الامامي للمختبر، وبيتفاجئ لما بيشوف لاو والسفينه الحربيه المتكسره في المكان. وساعتها لوفي بيشكر لاو على انقاذ حياته بعد حرب المارين فورد. فلاو بيقول له مفيش داعي انك تشكرني، انا مش بعمل حاجه بدون مقابل، وما تنساش احنا قراصنه زي بعض. وفي الوقت ده تاشيجي بتوصل عند سموكر وبتشوف اللي حصل له وبتتعصب جدا وبتجري ناحيه لاو عشان تهاجمه مره تانية. ولكن في ثواني وقبل ما تقرب للاو بيقدر يبدل جسمها مع سموكر وبتاع على الارض. وساعتها اصدقاء لوفي بيتصدموا من قوه لاو ومن اللي بيقدر يعمله، وبيقول للوفي يلا نمشي من هنا قبل ما البحريه تقبض علينا. فساعتها لوفي بيسال لاو عن اصدقائه، فبيقول له روح عند الباب الخلفي للمختبر وهتلاقيهم هناك، ولينا كلام تاني بعدين لان كل واحد مننا عنده حاجه عاوز يرجعها. وفي الوقت ده نامي وسانجي وفرانك وتشوبر والاطفال ومعاهم كمان راس الساموراي كان هيتجمدوا من كتر البرد، ولكن الساموراي بيصنع ليهم معطف وبيقول لهم انا اكلت فاكهه شيطان السحر بقدر من خلالها اتنكر او اغير اي حد باي شكل يخطر في بالي. ولكن الحمد لله في الوقت ده بيوصل لوفي وبقيه الطاقم عندهم، واخيرا راس الساموراي بيلاقي رجله وهو اللي كانت على ظهر لوفي وبيكون فرحان جدا بيها. وساعتها طاقم قبعه القش بيقعد يتكلم مع بعضه عشان يفهموا ايه اللي بيحصل هنا في بنك هازارد وايه المكان ده اصلا. فراس الساموراي بيقول لهم انا كنت جاي هنا عشان ادور على ابني مومونوسكي المخطوف، واعترض طريقي مجموعه من القناطير فقتلتهم، فواحد منهم هو اللي عمل نداء الاستغاثه وانت سمعتوه وهو اللي جابكم هنا.
هنا، وبعدها التشيبوكاي لاو قطعني ل3 اجزاء. فلوفي بيتصدم لما بيعرف ان لاو بقى من التشيبوكاي، ولكن روبن بتقول له الكلام ده حصل في السنتين اللي كنا بنتدرب فيهم. ولكن ساعتها بروك بيقول للساموراي على فكره انا شفت بقيه جسمك وكان بيقاتلني قرب البحيره. نرجع تاني لسموكر واللي كان في جسم تاشيجي زي ما قلت لكم، فبيقول للجنود بتوعه انا شفت سفينه مخبيينها ورا المختبر ومكتوب عليها سي، وده اختصار لاسم عالم صديق سابق للدكتور فيجا بانك واللي اسمه سيزر كلاون، وغالبا له شغال معاه. وعلى الجانب الاخر زعيم المقنعين اللي محاط بالدخان بيقول للاو اللي انت عملته ده، فلاو بيقول له انا اللي المفروض اسالك السؤال ده يا سيزر. وعلى الجانب الاخر تاشيجي بعد ما شافت الاطفال بتقول لسموكر انا تذكرت ان في حالات اختطاف اطفال حصلت وبلاغات كتير قوي وصلت لفريق الجي 5، ولكن في النهايه الموضوع بيتكتم عليه وبينتشر للصحافه على انه حادث بحري او من فعل القراصنه. فساعتها سموكر بيقول لها معنى كده ان في خاين مزروع جوه فريق الجي 5 وهو اللي بيكتم على موضوع اختطاف الاطفال دي. وساعتها بيؤمر مجموعه من الجنود انهم يسرقوا السفينه من اللي كانت موجوده في الجزيره ويبلغوا البحريه بكل اللي بيحصل هنا، وهو يفضل هنا عشان يسترد جسمه وقلبه هو وتاشيجي. وفي ذلك الوقت بتيجي مكالمه لسيزر من واحد اسمه الجوكر وبيقول له خلص على طاقم قبعه القش وسموكر واتباعه وانا هعرف اغطي على اللي حصل زي كل مره وهقول ان ده حادث في البحر. ولكن اثناء ما سيزر بيتكلم بيدخل عليه احد القناطير اتباع اللحيه البنيه وبيقول له ارجوك يا زعيم انقذني انا واصدقائي من طاقم قبعه القش واسترجع القائد بتاعنا اللحيه البنيه لانهم خطفوه. فسيزر بيقول له ادخل انت جيت في وقتك، انا لسه مخلص حالا اختراع علاج هيعالج كل جروحك وهيدفيك. فالقنطور بيفرح جدا وبيشكره والله انت واحد غلبان. وعلى الجانب الاخر ذو اللحيه البنيه بيقول للوفي انا بكرهك انت وال12 قرصان الملقبين بالجيل الاسوأ ما عدا القرصان لاو، لانه بعد وفاه اللحيه البيضاء انت و11 قرصان غيرك ومن ضمنهم القرصان كيد وهوكنز واكس دريك جيت على العالم الجديد وعملتم فوضى فيه، وبسبب هوكنز خسرت الطاقم بتاعي وفقدت رجلي وبصعوبه قدرت اوصل لهنا على جزيره بانك هازارد. وعلى فكره الجزيره ما كانتش كده خالص، دي كانت من اجمل الجزر وكان فيها مختبر لعالم الحكومه دكتور فيجا بانك اللي كان بيطور اسلحه ومواد كيماويه هنا، والحكومه كانت بتبعت له المساجين في السر عشان يعمل عليهم ابحاث وكانهم في ايران تجارب. ولكن من 4 سنين بالظبط فشل التجربه كان بيعملها والمكان كله اتدمر بالكامل ما عدا مختبر واحد من مختبراته ال3، وساعتها اتسرب غاز سام وبسببه مات كل اللي كان حي على الجزيره دي، وافراد الحكومه ساب السجناء هنا وهربوا واغلقوا الجزيره دي، واللي نجا من الانفجار من السجناء راح على المختبر الثالث علشان يحموا نفسهم من الغاز السام، ولكن كان النصف السفلي اتشل بسبب الغاز اللي تعرضوا له، وبعد سنه كانوا خلاص هيفقدوا الامل في الحياه. ولكن بيجي زعيمنا ومنقذنا سيزر وباستخدام قدرته بيطهر الجزيره من الغاز السام المنتشر وبيعمل اطراف صناعيه للسجناء وبيعالجهم وبيخليهم اتباعه. وانا لما وصلت هنا عالجني انا كمان وعشان كده يستحق ان يبقى زعيمي ونبقى مخلصين له. ولكن بعد شويه على الاحداث دي بيوصل منقذنا التاني القرصان لاو وباستخدام قدرته بيعطينا ارجل حيوانات حيه وبنرجع نمشي تاني من جديد. اما بقى فيجا بانك فكلنا بنكرهه لانه السبب في كل اللي حصل لنا ده. فساعتها اوسوب بيساله عن التنين اللي شافوه، فاللحيه البنيه بيقول له ده مخلوق من صنع فيجا بانك عمله عشان يحمي الجزيره. وفي ذلك الوقت القنطور اللي من اتباع اللحيه البنيه اللي سيزر قال له انه هيعالجه بيكون محبوس وعمال يعاني من العلاج اللي سيزر اداهوله، وعمال يصرخ ويقول لسيزر انقذني يا زعيم انا هموت ما عدتش شايف حاجه. والقذر سيزر عمال يضحك وكل اللي همه يسجل نتائج العلاج الجديد وسط صرخات واستغاثه القنطور لحد لما بيموت. نرجع تاني لسموكر اللي بيقول لفريقه ان سيزر هو السبب الرئيسي في الانفجار اللي حصل من 4 سنين مش فيجا بانك، ولكن اللوم كله وقع على فيجا بانك لانه كان العالم الاول، وبالرغم من ان سيزر كان تحت فيجا بانك الا ان فيجا بانك كان دايما على خلاف معاه لانه بيعمل تجارب خطيره جدا. وبعد الانفجار ده تم اكتشاف امر الجزيره وامر سلاح الدمار الشامل اللي بيطلق غاز سام، وطبعا دي حاجه محرمه دوليا وعشان كده حبسوا سيزر، ولكنه باستخدام قدرته قدر يهرب ومن وقتها احنا ما نعرفش عنه حاجه. وبما انه رجع تاني للجزيره دي فمعنى كده انه بيصنع حاجه خطيره جدا ولازم نوقفه بسرعه. المهم نرجع تاني للوفي اللي معاه، فساعتها بروك بيقول لسانجي ان الساموراي راح يدور على بقيه جسمه عند البحيره، فسانجي بيغضب انه ازاي يسيبه يمشي لوحده لانه مش هيعرف يحارب بدون بقيه جسمه، ولو حصل له حاجه يحس بتأنيب الضمير لان هو اللي خرجه من المختبر ويعتبر هو المسؤول عنه. فساعتها سانجي بيقول للوفي انا اروح ادور عليه انا وبروك، ولكن نامي بتقول لزورو روح معاهم عشان تخلي بالك من جسمي لان مش واثقه في سانجي، وفعلا
بيروح. وساعتها تشوبر بيقول لنامي اسحبي لي عينات من الاطفال عشان اشوف ايه المرض اللي بيتكلموا عنه ده، مع اني شايف انهم بصحه كويسه. ولكن فجاه الاطفال بيبداوا يصرخوا صريخ هستيري وبيخبطوا دماغهم في الارض من كتر الالم، وبيقولوا احنا عاوزين الحلوى اللي الزعيم كان بيعطيها لنا. فساعتها تشوبر بعد ما بيشوف نتيجه الفحص بيعرف انهم كانوا بيتعاطوا مخدر قوي جدا، وبيفهم ان الحلوى اللي بيقولوا عليها دي اللي زعيم المقنعين بيعطيها لهم واللي هو سيزر جواها مخدر، واكيد بيعمل ده عشان ما يهربوش من المختبر لانهم ادمنوا الحلوى ويقدر يعمل عليهم تجارب براحته، مع ان المخدر ده ممنوع عالميا امتلاكه ومحرم استعماله قانونيا الا في حالات طارئه جدا وبكميات محدوده لانه بيسبب ادمان شديد من اول جرعه. وفي الاثناء دي طفل عملاق منهم ضرب لوفي وطيره بعيد لانه عاوز يجيب له الحلوى، ولكن طبعا لوفي بيرفض. فساعتها بنت منهم بتعرف لوفي واللي معاه انهم اصلا كانوا اطفال عاديين مش عمالقه، ولكن كل ما بيقعدوا في المختبر ده احجامهم بتكبر وما يعرفوش السبب ايه. وساعتها الاطفال اتجننت على الاخر وبدا يهربوا ويضربوا الطاقم. فساعتها اوسوب باستخدام قدرته قدر ينيمهم وربطوهم، وده اللي خلى نامي وتشوبر يزعلوا عليهم ويقولوا لوفي ارجوك عاوزين ننقذ الاطفال دي ونرجعهم لاهاليهم، ولوفي طبعا بيوافق. اما بقى سانجي وزورو وبروك وهم ماشيين عشان يدوروا على الساموراي بيلاقوا اثار اقدام عملاقه وبيمشوا وراها. وفي تلك الاثناء لو بيعطي لسيزر قلب سموكر، وسيزر بيقول له اكيد دلوقتي هيفكروا يسرقوا سفينه مننا عشان يبلغوا البحريه، ولكن انا مجهز لهم مفاجاه. اما بقى بالنسبه للوفي واصدقائه فانا ارسلت ليهم اقوى مقاتلين التلج واللي هم الاخوان العملاقين يتي، والاطفال كده كده يرجعوا لي تاني وبمزاجهم كمان عشان اديهم الحلوى او بمعنى صح المخدر. وفعلا سانجي وبروك وزورو بيكونوا واقعين على الارض ومغمى عليهم، يا ترى هو ايه اللي حصل لهم؟ وفي الوقت ده لوفي وروبن واوسوب وفرانكي بيروحوا عشان يدوروا على زعيم المقنعين واللي هو سيزر عشان يعالج الاطفال دي. اما بالنسبه لنامي وتشوبر ومعاهم اللحيه البنيه فبيفضلوا مع الاطفال عشان ياخدوا بالهم منهم. وعلى الجانب الاخر بنشوف لاو وهو قاعد مع سيزر والمساعده بتاعته موني، وساعتها سيزر بيقول لهم الاخوان يتي عرفوني انهم قضوا على الثلاثه من طاقم قبعه القش خلاص وفي طريقهم علشان يخلصوا على الباقي. وفجاه بيوجه المسدس على لاو وبيقول له اوعى تكون انت اللي استدعيتهم هنا، ما انت اللي انقذت قائدهم قبل كده بعد حرب المارين فورد. فلاو بيقول له انا اتفاجئت بيهم زيك وكمان مش في مصلحتي ان حد يعرف بالجزيره دي. فساعتها سيزر بيتذكر اول مره لاو بيجي فيها على الجزيره وبيطلب منه ان يسمح له انه يقعد في الجزيره دي ويتحرك في المختبر براحته لان عاوز يبحث في حاجه ورا الحكومه، لان الجزيره دي والمختبر ده كانوا مكان سري للحكومه ولو مش عاوز حد يعرف بمكانه هنا ولا حتى الجوكر اللي هو تبع سيزر، وهو مش هيتدخل في شؤون سيزر ومقابل كده هيساعده في اي حاجه يطلبها منه. فساعتها سيزر بيتصدم لما بيعرف ان لاو عارف الجوكر وبيقول له انا مش هثق فيك لكن موافق على وجودك. فساعتها موني بتطلب من لاو انه يساعد السجناء ويعمل لهم رجلين يمشوا بيها. نرجع بقى للوقت الحاضر، بعد كده سيزر بينزل مسدسه عن لاو وبيقول له انا عارف انك ذكي جدا ومستحيل تستدعي طاقم قبعه القش او الحكومه هنا. وفي تلك الاثناء الاخوان ييتي بيوصلوا عند نامي وتشوبر والاطفال وبيضربوا نار في كل مكان. فساعتها ذو اللحيه البنيه بيقول لهم اكيد الزعيم بعت روك وسكوتش عشان ينقذوني. اما بقى بالنسبه للوفي واللي معاه فبيسمعوا اصوات ضرب النار اللي عند نامي والاطفال وبيعرفوا انهم في خطر وبيقرروا يرجعوا تاني عندهم. نرجع تاني لنامي واللحيه البنيه اللي بيلاقي سكوتش موجه مسدسه عليه وبيقول له استعد للموت، الزعيم امر بقتلك. فساعتها ذو اللحيه البنيه بيتصدم وبيقول اكيد في حاجه غلط، مستحيل الزعيم يؤمر بحاجه زي كده، انا من اتباع المخلصين. ولكنهم بيسمعوا صوت سيزار وهو بيقول لهم ان اللحيه البنيه اتخطف بسبب غبائه وهو عبء عليا وما عدتش محتاجه وامر بقتله. فساعتها ذو اللحيه البنيه بيعرف ان انضحك عليه من سيزار وقد ايه هو كان مغفل وهو كل الوقت ده كان بيستغل هو واتباعه وبيشغلهم لحسابه وكان عمال يصرخ من كتر الغضب. فساعتها سكوتش بيطلق عليه النار. وفي ذلك الوقت لوفي واللي معاه بيوصلوا بيشوفوا الاخوان ييتي وبيبدا لوفي يشتبك مع واحد منهم ولكنه بيكون سريع جدا وكل ما يحاول يضربه بيختفي والضربه ما بتجيش فيه وما بيعرفش يمسكه خالص. فساعتها تشوبر بيجي عند لوفي وبيعرفه انهم خطفوا نامي وهربوا وما قدرش ينقذها، وبنعرف ان سيزار امر الاخوان ييتي يقتلوا كل الطاقم ما عدا فرانكي عشان يستخرج منه شعاع الليزر اللي من صنع فيجا بانك ويعمل عليه تجارب، وعشان كده خطفوا نامي اللي كانت في جسم فرانكي. وعلى الجانب الاخر سموكر اتصدم لما شاف الفريق اللي بعته لسرقه السفينه ما اتحركوش لسه، وده لانهم اتعمل لهم فخ من سيزر وبعت جنوده عشان يقتلوهم. فساعتها سموكر وتاشيجي وباقي اتباعه بيشتبكوا مع جنود سيزر. وفي الوقت ده لوفي وفرانكي بيروحوا يدوروا على النامي عشان يسترجعوها، وروبن واوسب وتشوبر بيفضلوا مع الاطفال. فساعتها فرانكي بيقول لتشوبر هات لي كره من كرات رامبل عشان اعرف اقاتل. فتشوبر بيقول له ما بلاش انت مش هتعرف تتحكم فيها، فقال له ما تقلقش. وفعلا اول لما بياخدها بيتحول لوحش وما كانش عارف يتحكم في نفسه وفضل يضرب في لوفي. وعلى الجانب الاخر سموكر وجنود البحريه كانوا لسه عمالين يقاتلوا اتباع سيزر، ولما الاخبار دي بتوصل لسيزر بيؤمر حراسه انهم يطلعوا السلاح السري بتاعه اللي في النص الناري من الجزيره وبيقول لهم دي احسن فرصه لاختباره
زورو وما بيكونوش عارفين هو بيتكلم عن ايه. وفي الوقت ده الاخوان سكوتش وروك عملوا فخ باثار اقدامهم في مكان غلط عشان يوقعوا لوفي وفرانكي من فوق الجبل في منطقه كلها اشواك حديديه، ولكن لوفي في اخر لحظه بيصل بايده وبيضرب ضربات متتاليه ومستمره للاشواك دي وبيدمرها وبيكمل مطاردتهم وبيستخدم جير 2، ولكن كل ما بيحاول يضربهم بيختفوا من قدامه وبيضربوا عليه نار، ومن سرعتهم ما كانش ملاحق يصد هجماتهم، وده اللي خلاه يستخدم جم بالون وبيمتص كل طلقاتهم ويردها عليهم. فساعتها بيقدر يسيب واحد منهم، فالتاني بيغضب جدا وبيمسك قمه الجبل الضخمه وبيرميها عليهم، ولكن في اخر لحظه فرانكي بيمسكها قبل ما تقع عليهم وبيرميها على الاخوان، ولانه كان لسه مهايبر فبيهاجم لوفي كمان، وساعتها لوفي بيجيب اخره منه وبيعطيه بوكس في وشه وطيره بعيد. فساعتها واحد من الاخوان بيغفل لوفي وهو بيتشاكل مع فرانكي وبيخطف نامي وبيطلع يجري فوق الجبال، ولوفي بيلاحقه وبيتسلق الجبال، ولكن فجاه ايديه بتتزحلق وبيقع من فوق الجبل. وفي الوقت ده لاو بيكون موجود وبيهاجم سكتش وبيقطعه وبياخد نامي منه، وساعتها لوفي بيوصل عنده وبيشكره انه انقذ نامي. فلاو بيقول له انا كنت جاي عشان اقابلك اصلا. بص يا لوفي، في الجزيره دي حاجه مهمه جدا ممكن تدمر العالم الجديد كله، لو اتدمرت هتقلب موازين العالم الجديد كله، وانت عشان تنجو من اللي هيحصل لازم تكون خاضع لليونيكورن الاربعه او تحاربهم وتاخد مكان واحد منهم، واعتقد انك ما بتحبش تكون خاضع لحد، فانا بعرض عليك انك تتحالف معايا عشان نقضي على احد اليونيكورن الاربعه، وانا مجهز خطه محكمه لكل ده. وبدا يقول لهم هو ناوي يوقع مين من اليونيكورن الاربعه. فساعتها نامي بتصدم لما بتسمع اسمه وبتقول للوفي سيبك من الهبل ده، احنا مش جاهزين اننا ندخل في حرب ضد اليونيكورن دلوقتي. ولكن لوفي مش بيفكر وبيوافق على كلام لاو، وبعد كده بيرجع هو ونامي ولاو عند باقي الطاقم، واول لما بيوصلوا نامي بتعرفهم ان لوفي عمل تحالف مع القرصان لاو، والكل بيتصدم. فساعتها روبن بتقول للوفي انا مش هعارضك في قرارك، ولكني عاوز اعرفك ان كل تحالفات القراصنه بتنتهي بخيانه. فساعتها لوفي بكل براءه بيقول للاو هو انت ناوي تخوني؟ فبيقول له لا. قال لهم شفتوا انا قلت لكم انا واثق في لاو وعارف ان قلبه ابيض. هو طبعا الكل اتصدم، وبعد كده بيقول لهم حتى لو خدعني يعني انا ورايا اصدقاء يحموني، وبياكل بعقلهم حلاوه، وده اللي خلى لاو يرجع تشوبر وفرانكي لجسمهم الطبيعي. اما نامي فبيحطها في جسم سانجي، وده لان سانجي مش موجود معاهم ومعاه جسم نامي، فنامي هتفضل في جسم سانجي للوقت الحالي. فساعتها تشوبر اول لما بيرجع لجسمه الطبيعي ما بيكونش قادر يتحرك ومليان كدمات، وطبعا بيزعل فرانكي لانه ما حافظش على جسمه. ففرانكي بيقول له والله ده لوفي اللي ضربني. نرجع تاني للقرصان لاو اللي كان بيبص على الاطفال المربوطين وبيقول للوفي احنا مش هنقدر ناخدهم معانا لانهم هيبقوا عبء علينا، وده لان سيزر بيعطيهم مخدر قوي في الحلوى عشان يضمن انهم ما يهربوش منه، لانه بيعمل عليهم تجارب عشان يبقوا عمالقه، وده لان عاوز يثبت للحكومه والدكتور فيجا بانك انه مش فاشل، والتجربه لو نجحت هيبيعهم للحكومه اللي نفسها تكون جيش من العمالقه عشان ما حدش يقدر يقف في وشهم. فساعتها نامي وتشوبر بيقول للوفي احنا مش هنمشي من الجزيره دي الا لما نرجع الاطفال دي لاهاليهم، وساعتها لوفي بيطلب من لاو انه يساعدهم في موضوع الاطفال ده، وطبعا لو كان معترض على حاجه زي كده، ولكن لوفي بيقول له طالما احد افراد الطاقم بتاعي عاوز حاجه زي كده يبقى لازم نعملها. فلاو بيضطر يوافق وبيقول لهم الخطه كالاتي، انا هدخل المختبر واخد تشوبر معايا بما انه دكتور عشان يفحص المخدر ويعرف يلاقي علاج ومهدئ للاطفال، وانتوا عليكم تخطفوا سيزر، بس خلي بالكم ده مصنف خطر ومن اخطر المجرمين وعلى راسه 300 مليون بري واكل فاكهه الغاز ومعاه اسلحه دمار شامل، ونصيحه مني لو محدش بيعرف يستخدم الهاكي ما يقربش منه، ده عالم مختل وخطير والموضوع مش سهل خالص. فساعتها نامي بتقول له طب احنا لا نخطفه هنطلب فديه من حد ولا ايه؟ قال لا نفذوا المطلوب وبعدين هفهمكم كل حاجه، بس خلي بالكم بعد ما تخطفوه ما عادش ينفع نرجع عن المخطط اللي هنعمله تاني، لازم نكمل للاخر. وعلى الجانب الاخر حراس سيزار بيوصلوا المخزن قديم وبيفتحوه زي ما امرهم، وبيلاقوا قدامهم وحش مرعب جدا لدرجه واحد منهم اول لما بيقرب له بيموت. وفي ذلك الوقت سموكر واتباعه كانوا لسه بيشتبكوا مع القناطير، وساعتها تاشيجي بتلاحظ ان القناطير دي هم نفس السجناء اللي كانوا على الجزيره، وسموكر بيقول لها امال ليه؟ قالوا ان كل اللي على الجزيره ماتوا ومحدش نجا من الحادث اللي من 4 سنين. نرجع تاني للوحش الناري العملاق واللي بيقضي على كل القناطير واي حاجه يلمسها بتتحرق فورا. اما بقى سيزار فبيكون فرحان وبيقول اخيرا يا سمايلي خرجت بعد المده دي كلها، انطلق يا وحشي وموت كل اللي على الجزيره دي. وعلى الجانب الاخر سانجي وزورو وبروك بيكونوا لسه بيدوروا على الساموراي، بس ازاي مش هما كان مغمى عليهم؟ وعشان نعرف اللي حصل لهم بنرجع بالزمن لورا وقت ما بيشوفوا اثار الاقدام وبيمشوا وراها. فساعتها الاخوان ييتي بيجوا من وراهم وبيرش عليهم غاز منور، ومش كده وبس دول بيدمروا الارض اللي واقفين عليها، وفعلا سانجي وزورو وبروك بيقعوا في الوادي اللي تحتهم اللي كله اشواك جليديه، وده اللي خلى الاخوان ييتي يبلغوا سيزار انهم قضوا عليهم. ولكن في اخر لحظه زورو قبل ما يغمى عليه بيضرب الاشواك دي ضربه واحده بسيفه بيقسمهم نصين، وساعتها بيجي جنود سيزار عشان ياخدوهم وبيتفاجئوا ان سانجي لسه عايش وبيقضي عليهم، وبيضرب زورو وبروك وبيصحيهم وبيكملوا في طريقهم لحد لما بيلاقوا
الساموراي متجمد فبينقذوه وكان هيموت من كتر البرد. فسانجي بيقول له انت ما عملتش لنفسك هدوم ليه يا غبي؟ فبيقول لهم ما عرفتش استخدم قدرتي وده معناه ان بقيت جسمي غرق في الميه. وساعتها بيروح عند البحيره بس وهم في طريقهم بيقابلوا اتباع اللحيه البنيه وهم بيجروا وبيقولوا لهم اهربوا بسرعه في وحش جاي. وبيبص على الناحيه الثانيه من البحيره وتحديدا النصف الناري من الجزيره بيشوفوا الوحش سمايلي. وفي الوقت ده سيزار بيتذكر لما رجع على الجزيره بعد الحادثه او الانفجار اللي حصل من 4 سنين في مختبر فيجا بانك وساعتها بيلاقيها مليانه بالغاز السام فبيستخدم قدرته وبيجمع كل الغاز الموجود وبيصنع سمايلي. نرجع للوقت الحاضر سيزار بيقول لمساعدته موني تجربتي السابقه كانت ناجحه لكن اللي فشلها ان في ناس قدرت تهرب ونجت فالمره دي ضفت عليها حاجه هتخلي محدش يقدر يهرب. وفي تلك الاثناء لوفي وفرانكي وروبن بيقرروا يروحوا عند المختبر للقبض على سيزار. اما بالنسبه للاو فبيخبي تشوبر في شنطته وبيقول له هنلاقي جوه موني مساعده سيزار انا هستدرجها لبره وانت دور على علاج ومهدئ للاطفال. وساعتها لو بيستخدم خاصيه الانتقال الاني واللي بتوصله قدام المختبر هو وتشوبر وده نفس المكان اللي فيه سموكر ورجالته واللي بالمناسبه قدروا يسرقوا سفينه من سفن سيزار. اما سموكر وتاشيجي واللي معاهم فكانوا بيحاولوا يفتحوا بوابه المختبر. اما بقى بالنسبه للقرصان لو فتشوبر بيقول له ليه ما قدرتش على سيزار لوحدك؟ فلو بيقول له هو معاه حاجه تمنعني ان اقرب له عشان كده احتجت لكم. ولكن هما بيتكلموا بيلاقي لوفي عامل منطاد وطاير هو وروبن وفرانكي وبينزلوا قدام المختبر هما كمان عند سموكر وجنود الجي 5. فساعتها لوفي بيقول بصوت عالي انا جاي لك يا سيزار عشان اخطفك. ولكن ساعتها جنود البحريه قررت تقبض عليه. فساعتها لو بيقول انا قلت لك تقبض على سيزار بس مش تحارب البحريه. وفي الوقت ده سموكر بيأمر بالقبض على لوفي واللي معاه. فساعتها كله كان عمال يضرب في كله. روبن وفرانكي بيشتبكوا مع القناطير وجنود الجي 5. اما بقى تاشيجي فبتجري عشان تهاجم لوفي. وبالنسبه للقرصان لاو اللي بيقرر ان ما يتدخلش في القتال بتاع لوفي والبحريه وبيدخل جوه المختبر هو وتشوبر وبيقول لتشوبر نفذ اللي اتفقنا عليه بالحرف الواحد. نرجع تاني لارض المعركه تاشيجي بتهاجم لوفي ولكنها ما بتكونش عارفه تقاتل في جسم سموكر ولوفي بيهزمها بكل سهوله وبيثبتها على الارض وده اللي خلى سموكر يغضب جدا ويروح عشان يقاتله. فلوفي بيستخدم جير 2 وسموكر ما كانش عارف يلمسه حتى لانه طبعا في جسم التاشيجي. وساعتها لوفي بيفهم انهم متبدلين لان سموكر اللي قتله بقى اضعف والتاشيجي بقت اقوى. فساعتها بيقول لسموكر انا مش هقاتلك طالما مش هتعرف تستخدم كل قوتك وبيسيبه وبيمشي. وفي ذلك الوقت فرانكي بيقول لو فضلنا نقاتل هنا هنضيع وقت. وساعتها بيستخدم شعاع الليزر وبيقطع البوابه ولكنهم قبل ما بيدخلوا بيتفاجئوا ان في كرات حمراء بتتحدف على السفينه اللي فيها اتباع سموكر. ولما جنود الجي 5 اللي فيها بيحاولوا يقطعوا الكرات دي بيطلع منها غاز سام والكرات بتتجمع وبتلزق في بعضها وبتكون شكل وحش صغير. فساعتها جنود الجي 5 بيقرروا يضربوا عليه النار عشان يحرقوه ويتخلصوا منه وبيقولوا مفيش وحش بينجو من النار وبيكونوا فرحانين ان هم بيحرقوه. ولكن فجاه بوم بيحصل انفجار كبير جدا والسفينه كلها باللي فيها بتتحول لاشلاء. وساعتها سموكر وتاشيجي بيتصدموا من اللي حصل وبيزعلوا جدا على اتباعهم اللي ماتوا ولوفي واللي معاه بيتصدموا هم كمان. ده حتى جنود سيزار نفسهم كانوا مرعوبين ومش فاهمين اللي بيحصل ومين الوحش ده. وفجاه بتنزل عليهم الكرات دي زي المطر واحده ورا الثانيه والكل كان مرعوب حرفيا. وعلى الجانب الاخر زورو وسانجي وبروك كانوا عمالين يتفرجوا اللي في نص الجزيره الناريه وهو عمال يقذف اجزاء منه على نصف الجزيره الثلجيه عندهم وما بيكونوش فاهمين هو بيعمل كده ليه. نرجع تاني امام المختبر عند لوفي وسموكر واللي معاهم ويس فجاه بيطلع لهم سيزر من المختبر وبيقول لهم ايه رايكم في وحش اللي هيدمركم كلكم. ولانه مش عارف يعدي نصف الجزيره الثلجيه بسبب الميه فهو بيرمي اجزاء منه من الاراضي المشتعله للاراضي المتجمده واول ما هتوصل اجزائه بالكامل هيجمع نفسه تاني وهتجربوا بنفسكم الانفجار اللي حصل من 4 سنين بس على شكل اكبر واحدث كمان. وساعتها العالم كله هيعترف بقوتي لما اظهر ليهم سمايلي سلاح الدمار الشامل. ولكن ساعتها لوفي بيهجم عليه بسرعه وبيمسكه. وعلى الجانب الاخر زورو بيقول لبروك وسانجي احنا مش عارفين الوحش ده عباره عن ايه بس لازم ناخد بالنا لان شكله فيه سم قاتل وده لان اول ما نقطه منه بتنزل في البحيره السمك كله بيموت. فساعتها سانجي بيقلع معطفه وبيقرر ينزل في البحيره بسرعه عشان يدور على باقي جسم الساموراي قبل ما البحيره كلها تتملى بالسم. وبيقول لزورو وبروك حاولوا تتصرفوا مع الوحش اللي حواليكم. وفي نفس الوقت ده لو ومعاه تشوبر بيوصل للمختبر وبيلاقي موني مساعده سيزار قاعده هناك وساعتها بيقول لها تعالي معايا بره لاني محتاجك في حاجه. وبيكون بيعمل كده عشان يفضي المكان لتشوبر اللي بيكون جوه شنطته وبيسيبه جوه وبياخد موني وبيطلع بره. المهم نرجع تاني لوفي واللي قدر يمسك سيزار باستخدام الهاكي بتاعه. وساعتها جنود سيزار بدأ يطلقوا النار على لوفي ولكن روبن وفرانك بيتصدوا ليهم. وساعتها لوفي كان لسه يضربه ولكنه بيطلع كميه كبيره جدا من الغاز السام ولكن لوفي بيستنشقها كلها وبمزاجه كمان. طب ازاي مش كده هيموت؟ لا والله ده احنا بنتفاجئ ان بيطلع كل الغاز ده من ودنه وبيقول له بعد السم اللي تعرضت له من ماجلان في امبل داون جسمي بقى عنده مناعه
معاه من اي سم. وساعتها لوفي بيستخدم جير 2 وبيقوم ضارب سيزر ومطيره بعيد، ولكنه بيقوم بسرعه. وساعتها لوفي بيستعد عشان يضربه مره تانية، ولكن سيزر بيستخدم جاز في ايده وبيفجر لوفي لدرجه ان خلاه يطلع دخان من بقه. وكمان بيأمر اجزاء سمايلي انها تهاجم لوفي، وساعتها جسم لوفي كله بيتغطى بالسمايلي. ومش كده وبس، لا ده بيفجره مره تانية وبيحصل انفجار كبير جدا. فساعتها روبن وفرانكي بيكونوا خايفين على لوفي وبيقولوا مستحيل هو كده مات، ولكنهم بيتفاجئوا ان قدامهم ما حصلوش اي حاجه لانه هرب بسرعه قبل ما ينفجر المره الثانيه. وساعتها لوفي بيستخدم جير 2 وبيقوم ضارب سيزر وموقعه على الارض، وبيمسكه وبيقول له المره دي مش هتفلت مني. وبيطلب من روبن وفرانكي يدوروا على احجار البحر او حاجه يحبسوه فيها بحيث ما يعرفش يستخدم قدرته. ولكن في الوقت ده سموكر وتاشيجي وجنود البحريه بيجروا على لوفي عشان يقبضوا عليه هو وسيزر. ولكن فجاه لوفي وشه بيتغير وما بيكونش شايف قدامه وبيغم عليه مره واحده وبيسيب سيزر، ومحدش كان فاهم ايه اللي حصل للوفي. فساعتها فرانك بيقول لروبن انا هحاول اشغل سيزر وابعد عن لوفي وانت روحي شوفي ماله. وفعلا بيعمل كده، ولكن اول ما روبن بتمسك لوفي وبتطير بيه بيحصل لها نفس اللي حصل للوفي وبيغم عليها هي كمان. فساعتها فرانك بيجري عليهم عشان ينقذهم، ولكنه بيحصل له زيهم، ده حتى كمان تاشيجي بيحصل لها كده. وساعتها سموكر ما بيكونش فاهم هو ايه اللي حصل لهم وبيقرر يهجم على سيزر، ولكنه بيغم عليه هو كمان. وعلى الجانب الاخر لو هو ماشي مع موني بيمسك قلبه وبيتقلب، وفجاه بيقع على الارض وشكل كده حد بيهجم عليه وبيقول له بقالنا كتير ما تقابلناش يا لاو، يا ترى مين الشخص ده؟ فساعتها لو بيقول له انت ايه اللي جابك هنا؟ وبنعرف ان اسم الشخص ده فيرجو. وساعتها بيقول للاو هو انت مفكر ان الرئيس مش جاري باللي بيحصل هنا؟ على فكره هو عمره ما وثق في سيزر، عشان كده زرع موني عشان تراقبه وبتبلغنا باللي بيحصل. وانا بالصدفه كنت في دريس روزا وكان في سفينه لتخزين الاس اي دي هتيجي هنا، فركبتها والظاهر اني جيت في الوقت المناسب عشان اوقفك، محدش يقدر يخدعنا يا لاو، ودلوقتي انا لازم اقضي عليك. وساعتها لو بيهجم عليه، ولكن فيرجو بيكون معاه قلبه وبيعصره في ايده وبيضربه كمان. وساعتها لو بيقع على الارض وبيغم عليه. المهم نرجع تاني لسيزر اللي بيقول لجنوده كتفوا لوفي وروبن وفرانكي وسموكر وتاشيجي باصفاد البحر واحبسوهم جوه المختبر. ومش كده وبس، ده بيأمرهم بعد كده انهم يدخلوا هم كمان جوه ويسيبوا فرقه الجي 5 بره ويقفلوا البوابات بتاعه المختبر كويس عشان الوحش سمايلي قرب يوصل ومش هيرحم حد، وهو هيروح علشان يرجع الاطفال تاني للمختبر. وعلى الجانب الاخر تحديدا عند البحيره اجزاء سمايلي بتهاجم بروك، ولكن زورو بيقطعها بسيفه في اخر لحظه، وساعتها بتطلع غاز على بروك والاجزاء دي بتتجمع مع نفسها وبتحاصرهم وما بيكونوش عارفين يعملوا معاها ايه. كل ده والساموراي واقف قدام البحيره اللي قربت تتملى كلها بالغاز السام، وكان قلقان جدا على سانجي لانه عرض نفسه للخطر عشان يسترجع بقيه جسمه. وفعلا سانجي واللي كان لسه عمال يدور على باقي جسم الساموراي قدر اخيرا يلاقيه في بق سمكه قرش وكانت هتاكله خلاص، ولكن سانجي في اخر لحظه بيقدر ياخده منها وبيطلع من البحيره قبل ما السم يقضي عليه. فساعتها الساموراي اخيرا بيرجع لطبيعته وبيعيط من كتر الفرحه وبيقول لهم انا نسيت اعرفكم بنفسي، انا اسمي كينمون وانا ساموراي من بلاد وانو. وساعتها سانجي بيقول له مش وقت تعارف، انا هموت من التلج، اعمل لي معطف تاني بسرعه. وفعلا بيعمل له معطف وبيشكره وبيقول له عمري ما هنسى المساعده بتاعتك. ولكن بعد كده كلهم بيتفاجئوا انهم محاصرين بمجموعه كبيره من وحش السمايلي. وعلى الجانب الاخر تشوبر بيخرج بره شنطه لاو وبيدخل غرفه المختبر وبيلاقي كتاب عن المخدر فبياخده معاه. وفي تلك الاثناء جنود سيزر بتقول احنا جهزنا لك المنطاد عشان تروح تجيب الاطفال، وقيدنا لوفي وروبن وفرانكي وسموكر وتاشيجي زي ما قلت لنا، فبيقول لهم يلا بسرعه احبسوهم في المختبر. نرجع تاني لسانجي اللي كان بيزعل لزورو وبروك وبيقول لهم مش قلت لكم اتصرفوا معاه؟ فبيقولوا له ما عرفناش نعمل مع الوحش ده حاجه، كل ما بنقطعه بيرجع تاني. فساعتها الساموراي كينمون بيقول لهم تعالوا نجرب نقطعه ونحرقه في نفس الوقت، وباستخدام قدرته بيستعمل اسلوب الثعلب الناري وبيقطع اجزاء سمايلي بسيفه وبيحرقها، وحتى الانفجار اللي بيحصل بيقدر يقطعه وبيفتح لهم طريق يعدوا منه والكل بيكون مصدوم من قوته. وساعتها بيقول لهم انا اروح المختبر عشان ادور على ابني مومونوسكي. فزورو بيقول له انا معجب باسلوب قتالك واروح معاك المختبر. وساعتها سانجي وبروك بيقرروا يروحوا هم كمان معاه. وعلى الجانب الاخر فيرجو كان لسه عمال يضرب في لاو، وساعتها لاو بيقول له فرقه الجي 5 موجوده هنا وانت هتكون في مشاكل لو شافوك. فبيفعص قلبه وبيقول له انا مش محتاج نصايح منك يا حقير. وفي نفس الوقت ده وفي قريه من القرى بنشوف فرقه الجي 5 واللي بيكونوا همجيين جدا مفتريين على الناس والناس مش بتطيقهم. وساعتها بيجي اهالي الاطفال المخطوفين وبيعيطوا لقائدهم وبيقولوا له ارجوك انقذوا عيالنا اتخطفوا، اصل مستحيل كلهم يتخطفوا فجاه وهم بيلعبوا وتقولوا لنا ماتوا في البحر، اكيد في حاجه غلط واحنا حاسين انهم لسه عايشين. وساعتها القائد بيزعق لهم وبيقول لهم انتوا ما بتزهقوش من الموضوع ده فات عليه اكتر من 3 سنين، وانا كذا مره سالت بنفسي نائب الادميرال فيرجو رئيس وحده الجي 5 عن عيالكم، وهو كل مره بياكد لي انهم ماتوا في البحر، ودي الحقيقه اللي انتوا مش عاوزين تصدقوها، ولو فتحت بقكم تاني
تاني هحرق قريتكم. يعني معنى كده يا اصدقائي ان فيرجو هو اللي ورا كل ده، فعلا حاميه حراميها زي ما بيقولوا. وفي ذلك الوقت الاطفال بتفوق من المنوم وبيخبطوا دماغهم على الارض من كتر الالم، وبيهاجموا اوسوب ونامي وبيصرخوا وبيقولوا لهم عاوزين الحلوى ارجوكم. فساعتها نامي بتقول لاوسوب نيمهم تاني بسرعه، احنا مش هنقدر نوقفهم. وبيجرب ينيمهم مره تانيه ولكن مش بيعرف، والاطفال بتكسر السلاسل اللي رابطينهم بيها وبيهاجموهم. فساعتها اوسوب بيقول لنامي دول اتحولوا لوحوش، انا ممكن اهاجمهم. فبتقول له لا طبعا. ولكن في الوقت ده سيزر بيوصل عندهم وبيوري الاطفال الحلوى، والاطفال بتفرح جدا اول لما بتشوفه. وعلى الجانب الاخر سانجي واللي معاه واللي كان لسه بيترمي عليهم اجزاء من الوحش سمايلي. فساعتها زورو بيقول لسانجي الوحش ده لو قطعناه هيطلع غسام، ولو حرقناه ينفجر، احنا لازم نهرب بسرعه. وقرروا كلهم يروحوا مع الساموراي للمختبر. نرجع بقى لوفي اللي بيفوق بيلاقي نفسه مربوط ومحبوس مع روبن وفرانكي ولاو وسموكر وتاشيجي. وساعتها فيرجو بيدخل عليهم وبيقول لهم غريبه دي ازاي كلكم عايشين. فساعتها سموكر بيتصدم اول لما بيشوفوا ده قائد فرقه الجي 5 بتاعته. اما بقى بالنسبه لاتباع سيزر بيدخلوا المختبر وبيقفلوا البوابات كلها وبيمنعوا جنود سموكر انهم يدخلوا. وساعتها جنود سموكر حاولوا بكل الطرق انهم يكسروا البوابات ولكن بلا جدوى، وكل الاجزاء الصغيره بتاعت سمايلي بدات تتجمع مع بعضها وبيتحاصروا بمجموعه كبيره جدا من وحش سمايلي. وفي الوقت ده وعند الاوضه المحبوس فيها لوفي واللي معاه موني بتقول لفيرجو سيزر ايقظ سمايلي بعد ما عدل عليه كمان وهيحصل كارثه كبيره في الخارج. وساعتها فيرجو بيقول لموني شكلها تبقى تجربه ممتعه، انا هقعد هنا عشان اتفرج عليها بنفسي. وده اللي خلى سموكر يغضب جدا ويقول لفيرجو اللي انت عاوز تتفرج عليهم دول جنود من فرقه الجي 5 اتباعك وبيعتبروك القائد بتاعهم وواثقين فيك، هتسيبهم يموتوا كده؟ ولكن فيرجو ما بيهتمش طبعا وبيقول له هم مش فارقين معايا. فساعتها لو بيقول لهم انا مش عارفه انتوا مظلومين كده ليه، اصلا فيرجو في الاساس كان قرصان، ولكن قبل ما اسمه ينتشر كقرصان الجوكر بيدخله ببحريه وخبى الموضوع ده لانه بيعتبر دراعه اليمين. وخلال ال 15 سنه فيرجو كان عمال يترقى لحد لما بقى نائب ادميرال وقائد فرقه الجي 5. فساعتها سموكر بيقول انا سمعت اسم الجوكر ده قبل كده في السوق السوداء بس ما اعرفش مين ده، وازاي ما حسيتش طول الوقت ده ان فيرجو جاسوس. ففيرجو بيقول لهم كده كده محدش هيشك فيا، انا اغطي على اللي حصل. وساعتها لوفي بيقول للاو هو مين الجوكر ده يا لاو؟ فلاو بيقول لهم انا اشتغلت معاه فتره فاعرفه كويس، هو وفيرجو، والجوكر ده اسم حركي في السوق السوداء وشخصيته الحقيقيه انتم عارفينها كويس لانه احد التشيبوكاي السبعه هو دوفلامينجو. وساعتها الكل بيتصدم. نرجع تاني لسيزر اللي كان وصل عند الاطفال زي ما قلت لكم ونامي واوسب، وبيمثل على الاطفال انه كان خايف عليهم جدا لما عرف انه طاقم قبعه القشر الاشرار هربوهم، وكمان عاوزين يمنعوهم من الحلوى اللذيذه اللي بيعطيها لهم. وبيقول للاطفال اللي عاوز الحلوى يرجع لغرفه البسكويت، وكل الاطفال بتتهبل اول لما بتسمع كلمه حلوى وبتجري عليه. وساعتها نامي واوسب بيحاولوا يمنعوهم بكل الطرق ولكن بلا جدوى، وبيكونوا مصممين انهم يرجعوا مع سيزر عشان الحلوى. وده اللي خلى اوسب يضرب عليه النار ولكن سيزر بيطفيها بكل سهوله وبيقول له يا غبي انا اقدر اتحكم في الغاز اللي في الجو في مجال معين وعشان كده طفيت النار قبل ما توصل لي. ببساطه كده اقدر اتحكم في الهواء، يعني اعرف اسحب الاكسجين واخنق اي حد. وفعلا بيخنق اوسب، وساعتها نامي بتهاجمه بعصا الطقس بتاعتها وبتعمل كرات من الرعد ولكنه بيجي من وراها وبيخنقها هي كمان زي ما عمل مع لوفي. وفي الوقت ده الاطفال بتكون جابت اخرها وبتغضب جدا وبتقول لسيزر هات الحلوى. وده اللي خلاه يقول لهم اقتلوا نامي واوسب عشان اجيب لكم الحلوى، هم اللي خطفوكم ومنعوكم انكم تاخدوها، واللي هيقتلهم اسرع هياخد حلوى كتير. وساعتها الاطفال مش بتتردد وبيكسروا المواسير عشان يموتوهم بيها. ولكن في اخر لحظه ذو اللحيه البنيه بيجي وبينقذ نامي واوسب وبياخد المواسير من الاطفال وبيهاجم سيزر بيها، وده اللي خلى اوسب ونامي يقدروا يتنفسوا تاني. وساعتها سيزر بيقول للاطفال اركبوا بسرعه المنطاد لان المكان هنا يبقى خطر عليكم. فذو اللحيه البنيه بيهجم على سيزر مره تانيه وبيقول له ليه امرتهم يقتلوني؟ ده انا وثقت فيك وكنت بعتبرك منقذنا. فسيزر بيقول له انتم مجرد شويه حساله ومغفلين، وانا انقذتكم وخليتكم تكونوا اتباعي لاني كنت محتاجكم كفئران تجارب مش اكتر من كده، وانا خلاص ما عدتش عاوزك. فساعتها ذو اللحيه البنيه بيغضب جدا وبيهجم عليه ولكن بيطلع جهاز المتفجرات وبيفجره، وبيجي من ورا نامي واوسب وبيفجرهم كمان. وفي الوقت ده بروك وسانجي وزورو والساموراي كانوا لسه بيحاولوا يهربوا من اجزاء وحش سمايلي، وخلاص بيكون الوحش حدف كل اجزائه كلها على نصف الجزيره التلجي وكل الاجزاء عماله تتجمع مع بعضها. اما بقى بالنسبه لتشوبر فكان خلاص عرف تركيبه المخدر بتاعه الاطفال ولقى المسكنات بتاعتهم وبيشوف لوفي واللي معاه وهم محبوسين وما بيكونش عارف يعمل ايه. وفي الوقت ده الاطفال بتكون خلاص وصلت عند المختبر. فساعتها سيزر بيكلم مساعدته موني بيقول لها انا رجعت الاطفال وزمانهم وصلوا على المختبر وجنود البحريه حابسهم قدام المختبر عشان هنجرب عليهم السلاح سمايلي. يلا بقى جهزي السماعات وحلزونات التصوير عشان اول ما سمايلي يوصل هنعرض لتجار السلاح في السوق السوداء بس مباشر عن اقوى سلاح على وجه الارض، سلاح الدمار الشامل. وفي الوقت ده الاطفال بيدخلوا المختبر وسيزر بيقول لهم يلا بسرعه ادخلوا، الحلوى كلها
بيلاقيها في غرفة البسكويت وبيؤمر حراسه انهم يودوهم هناك، وكل الاطفال بيدخلوا ما عدا بنت صغيرة واللي اسمها موتشا، واللي بتكون خايفة تدخل من البوابة وحاسة ان في حاجة غلط بتحصل، وبتتذكر نامي وتقوم قبعة القش وبتكون عاوزة ترجع لهم وبترفض تدخل، ولكن الحراس بيدخلوها بالعافية وهي بتفضل تصرخ وبتقول ساعديني يا نامي. المهم نرجع تاني لنامي واللي بتقدر تنجو من الانفجار بفضل جسد سانجي القوي، وبتدور على اوسو وبتلاقيه تحت التلج وبتخرجه. اما بقى بالنسبة لسيزر فبيوصل للأوضة اللي فيها فيرجو وموني وبيكون محبوس فيها لوفي واللي معاه، وساعتها سيزر بيبص على لاو وبيقول له الشرط اللي اخدته عليك عشان اسمح ليك بالبقاء هنا هو اللي نفعني دلوقتي وقدرنا نقبض عليك. وساعتها بنرجع بالزمن لورا ولو بيتذكر لما سيزر قال له لو عاوزني اوافق انك تقعد في جزيرتي يبقى لازم تجيب لي قلبك وهديك قلب موني، وده لانك اقوى مني عشان اضمن انك مش هتعمل حاجه كده ولا كده واكون مطمن. ولو بيوافق نرجع بقى للوقت الحالي. سيزر بيقول للاو انا عارف كل اللي انت بتخطط له لاني كنت مخلي موني ترابك طول الفتره دي لاني عمري ما وثقت فيك واعطيت فيجرو قلبك. فلو بيقول له يعني لولا موني ما كنتش اكتشفتني، فعلا انا ما ركزتش معاها وهو ده بعد ما شفت غبائك، وده اللي خلى سيزر يغضب وبيضرب قلب لاو اللي في ايد فيرجو. فساعتها لو ما كانش قادر يستحمل الالم، وده اللي خلى سموكر يقول للاو انت اللي خليت شويه الاغبياء دول ينتصروا عليك، وده اللي خلى سيزر يغضب ويطلع قلب سموكر عشان يعذبه. ولكن موني بتقطع وبتقول له البث جاهز، وبيكون في شاشه عرض كبيره قدام هو ولوفي واللي معاه وبتعرض لهم كل اللي بيحصل بره. وساعتها موني بتعطيه السماعات وبيبدا يكلم كل تجار السلاح في العالم في السوق السوداء ويشرح لهم فكره سلاحه الجديد واللي اسمه شينو كوني اللي هيشوفوه، وبيقول لهم ان هو ده نفسه قنبله الغاز السام اللي قتلت كل اللي على الجزيره من 4 سنين واللي جواها غاز كبريتيد الهيدروجين، وعشان في ناس قدرت تهرب من الانفجار انا عدلت عليه وضاعفت كميه السم، وده اللي هيخليه يتحول لشكل جديد خالص بحيث يكون مستحيل حد يهرب منه وينجو. وعلى الجانب الاخر سانجي وزورو وبروك والساموراي قربوا يوصلوا مختبر وبيكون الوحش اكتمل بالكامل وشكله بقى مرعب. وفي تلك الاثناء سيزر بيأمر جنوده انهم يحطوا حلوى كتيره جدا قدام المختبر ويكون معاهم عربه مربوطه بتنين عشان يهربوا بسرعه اول ما الوحش يوصل، ولكن الحبل بيفك والتنين بيطلع يجري، واول ما بيعرفوا سيزر ان التنين مشى بيفرح وكأنه هو اللي مخطط لده وبيقول لهم اقلعوا بقى بدل الوقايه بتاعتكم اللي انتوا لابسينها عشان تعرفوا تهربوا، وهم زي الاغبياء بينفذوا كلامه. وفي الوقت ده الوحش سمايلي بيوصل وبياكل الحلوى دي وبيبتدي يغلي ويطلع فقاقيع من كل حته، وطبعا كل ده بيتعرض في شاشات العرض وسماسرة السوق السوداء وحتى لوفي واللي معاه بيشوفوا كل ده وبيكونوا مصدومين. وفي الوقت ده سيزر كان فرحان وبيقول لسمايلي يلا اتولد من جديد ووريهم قوتك، وساعتها الكل بيكون مرعوب ولوفي بيقول هو ايه اللي ممكن يحصل له اكتر من كده، فروبن بتقول له ده هيبقى دمار كامل، وساعتها سمايلي بيتحول لدخان ولونه بيتغير للبنفسجي وبيبدا يهاجم جنود سيزر، واول ما الدخان ده بيلمس حد منهم بيحوله فورا لحجاره. وساعتها سيزر بيقول مشكله الانفجار السابق ان في ناس قدرت تهرب، فانا عدلته بحيث ان اي حد يلمسه يتشل ويتجمد فورا. وفي ذلك الوقت جنود فرقه الجي 5 اللي كانوا قدام بوابه المختبر اول ما بيشوفوا اللي حصل في الشاشات بيترعبوا حرفيا وبيحاولوا يكسروا الباب بتاع المختبر قبل ما الغاز يلمسهم، ولكن بلا جدوى. نرجع تاني لنامي واوسو واللي بيكتشفوا ان ذو اللحيه البنيه لسه بيتنفس بعد الانفجار اللي حصل فيه، ولكنه كان واقع عليه صخره كبيره فبيشيلوها. وساعتها ذو اللحيه البنيه بيقول لهم لازم اروح انقذ اتباعي اللي في المختبر واحذرهم من سيزر، فنامي واوسو بيقولوا له واحنا هنيجي معاك عشان ننقذ الاطفال اللي سيزر اخدهم. واثناء ما هم بيتكلموا بيتفاجئوا ان الغاز السام جاي عليهم، فاللحيه البنيه قال لهم اركبوا على ظهري بسرعه وبيطلع يجري بيهم. وفي الوقت ده سانجي وزورو وبروك والساموراي كانوا لسه بيهربوا من الغاز اللي وراهم ما بيكونوش قادرين من كتر التعب، ولكن ساعتها بيشوفوا التنين بيجروا قدامهم. وعلى الجانب الاخر لوفي واللي معاه بيكون شايفينهم في الشاشه، ولوفي بيكون خايف عليهم جدا ولكن ما بيعرفش يعمل لهم حاجه لانه مربوط باحجار البحر، وبيقول انا واثق انهم هينجوا. ولكن ساعتها سيزر بيقول له كده كده هيموتوا لانهم مش هيقدروا يجروا اكتر من كده، وساعتها الغاز هيوصل لهم وكل اللي بره المختبر هيموت حتى انتوا كمان. وساعتها بيبدا يطلع الصندوق اللي هم محبوسين فيه خارج المختبر، وتشوبر بيشوفهم وما بيكونش عارف يتصرف ازاي، وساعتها بتترمي عليه ورقه مكتوب فيها ما تعملش اي حاجه. المهم نرجع للصندوق اللي فيه لوفي واللي معاه بعد ما طلعوا بره المختبر، وساعتها فرقه الجي 5 بتفرح اول لما بيشوفوا ان سموكر وتاشيجي لسه عايشين، بس هيعملوا ايه الغاز جاي عليهم كلهم. وساعتها لو بيقول للوفي ايوه انا ما كنتش عامل حسابي ان فيرجو هيبقى موجود، لكن ده مش هيوقفنا وهنكمل الخطه زي ما هي. وعلى الجانب الاخر قراصنه العالم الجديد وسماسرة السوق السوداء كلهم كانوا بيتفرجوا على اللي بيحصل من خلال الشاشات وشايفين لوفي واللي معاه، ومن ضمن القراصنه دول بوكوموس وبارون اولاد البيج مام. وساعتها بوكوموس بيقول لبارون هنعمل ايه معاهم، فبارون بيقول له استنى لما نشوف اللي هيحصل لهم. وبيكون موجود كمان القرصان كيد واللي بيقول لاحد افراد طاقمه واللي اسمه كيلر انا برضه كنت مستغرب ازاي القرصان لاو ينضم للحكومه، لكن دلوقتي اتاكد انه بيخطط لحاجه معينه ولازم نعرفها بسرعه. وساعتها بيوصل سكراتش مان ابوه وبازل وهوكنز
فريندز، وبنعرف ان اللي استدعاهم هو كيلر عشان يعملوا تحالف هما الثلاثه مع بعض ومع القرصان كيد. المهم نرجع تاني لاو، واللي بيطلب من فرانكي انه يولع نار في السفينه البحريه اللي تحتهم، وفعلا بيعمل كده والدخان بيملى المكان كله. وساعتها لو بيقول لهم دلوقتي حلزونات المراقبه بتاع سيزر مش هتقدر تشوفنا، وبيفك السلاسل اللي مربوط بيها. ولوفي بينصدم وبيقول له ازاي قدرت تحرر نفسك من اصفاد البحر؟ قال له انا في بنك هازارد من مده، ولاني ما كنتش واثق في سيزر بدلت بعض السلاسل اصفاد البحر بسلاسل عاديه وحطيتهم في اماكن كتير في المختبر، والحظ قيدوني بسلاسل عاديه. وباستخدام سيفه بيكسر سلاسل لوفي وروبن وفرانكي، وبيرجع سموكر وتاشيجي لطبيعتهم، وبيقول لهم مصيركم دلوقتي في ايديا. وساعتها تاشيجي بتقول له حررنا واحنا هنعمل لك اللي انت عاوزه. وساعتها سموكر بيقول لها الموت اهون من اننا نتذلل لواحد زي ده. فتاشيجي بتقول لسموكر احنا لازم نعيش مهما كلف الامر عشان ننقذ الباقي من جنودنا وعشان نوقف فيرجو ونكشف خيانته للبحريه. فساعتها لو بيقول لسموكر لو عاوز تعيش يبقى لازم تنسى اي حاجه عرفتها عني او عن الجوكر. وساعتها فرانكي بيمشي وبيقول للوفي انا اروح احمي صاني عشان ما تتدمرش وانتوا خلصوا مهمتكم وتعالوا لي. وفي الوقت ده سانجي وبروك وزورو والساموراي كانوا لسه بيجروا والتنين قدامهم، وساعتها سانجي بيقدر يمسكه وبيحاولوا يركبوا عليه قبل ما الغاز يوصل لهم، ولكن بروك معرفش يمسك كويس وكان هيقع. وعلى اخر لحظه اوسوب ونامي واللي كان على ظهر اللحيه البنيه بيشوفوهم، واوسوب بينقذ بروك. وساعتها ذو اللحيه البنيه بيقول لهم اركب انتوا كمان على ظهري. وساعتها التنين بيمسك في ديل اللحيه البنيه هو كمان وبيمشي معاهم. وفي نفس الوقت ده لو بيستخدم خاصيه الانتقال الاني بتاعته وبيدخلوا جوه المختبر. اما بالنسبه لجنود الجي 5 فكانوا لسه مش عارفين يكسروا البوابه وبيقاسوا خلاص لان الغاز قرب منهم، ولكن فجاه البوابه بتتفتح وبنعرف ان لاو هو اللي فتحها لهم. وبعد ما بيدخلوا بيقفل الباب قبل ما الغاز يوصل لهم جوه. وفي تلك الاثناء ذو اللحيه البنيه بيوصل هو واللي معاه وبيشوفوا البوابه وهي بتتقفل وخلاص الغاز هيوصل لهم، ولكن زورو والساموراي باستخدام سيوفهم بيكسروا البوابه بسرعه وبيدخلوا على اخر لحظه. واخيرا الطاقم بيتجمع مره تانية، وساعتها جنود فرقه الجي 5 بيحاولوا يصلحوا الباب بسرعه قبل ما الغاز يدخل للمختبر، وعلى اخر لحظه بيقدروا يسدوا الباب. وبعد كده جنود الجي 5 بتكون متغاظه من طاقم قبعه القش لانهم كسروا البوابه وخلوهم هم اللي يسدوها وبيبداوا يقتلوهم. فنامي مسكت سانجي بالعافيه وقالت للاو يلا بسرعه رجعنا تاني، وفعلا بيعمل كده ونامي بتستعيد جسدها اخيرا. وطبعا سانجي بيكون متضايق، وفي الوقت ده لو بيقول لكل الموجودين اسمعوني كويس الجزيره دي دلوقتي كلها مليانه غاز سام ومفيش الا ممر واحد بس جوه المختبر نطلع منه على البحر مباشره. وبيبدا يشرح لهم ان المختبر ده مكون من عده مباني، اول مبنى هو ايه اللي هم فيه حاليا ولو عدى يوصلوا للمبنى بي، وبعد كده هيلاقوا بوابه كبيره مكتوب عليها ار 66 وده باب الممر اللي هيطلعهم على البحر على طول، وانتم معاكم ساعتين بس عشان تهربوا. بعد الساعتين المختبر مش هيبقى امان. وساعتها لو بيقول للوفي انا اروح اعمل اللي المفروض اعمله وانتم عليكم خطف سيزر. فلوفي بيطلب من روبن تدور له على احجار البحر، وساعتها سموكر بيقول لجنوده يدوروا على الاطفال المخطوفين وينقذوهم وبعدين يروح على البوابه اللي قال لهم عليها لاو. اما الساموراي فبيروح عشان يدور على ابنه، ولوفي بيروح يخطف سيزر زي ما قال له لاو، وباقي الطاقم بيدور على الاطفال هم كمان. والجدير بالذكر يا اصدقائي ان جنود الجي 5 ما كانوش مبطلين يطاردوا طاقم قبعه القش وعمالين يتخانقوا معاهم ويضربوهم طول ما هم بيدوروا على الاطفال مع بعض. وساعتها قبل ما لوفي يسيب الطاقم ويمشي زورو بيصرخ وبيقول له احنا في العالم الجديد يا قائد مفيش وقت للدلع، قاتل بكل قوتك المره القادمه، الغلطه هنا بموتها. فلوفي بيقول له ما تقلقش. وعلى الجانب الاخر فيرجو بيبص على الشاشات مش بيلاقي جنود البحريه متحجرين، فبيقول لسيزر اكيد لوفي واللي معاه خرجوا من القفص وانقذوهم، اصل مستحيل شويه اغبياء زي دول ينقذوا نفسهم. نرجع تاني عند سموكر واللي بيقول لتاشيجي انت مسؤوله دلوقتي مكاني عن حياه الجنود وعن الاطفال، وانا هنتقم من فيرجو بنفسي لان في اوقات لازم نتصرف فيها احنا بنفسنا ومش نستنى القانون لان هيكون فات الاوان. وفي تلك الاثناء جنود سيزار بيعرفوا اللي حصل وانهم قدروا يدخلوا جوه المختبر. فساعتها فيرجو بيقول لسيزار انا هتصدى لاو بنفسي مش هعتمد عليك بعد كده لان ما ينفعش يبقى حر بعد ما عرفنا هو بيخطط لايه. وفي الوقت ده تشوبر بيستغل الفرصه ان سيزار وفيرجو مشغولين وبيهرب من الاوضه. وساعتها سيزار بيقول لجنوده اقفلوا البوابه بتاعه المبنى ايه اللي هم فيها عشان ما يعرفوش يروحوا المبنى بي ويتحبسوا هناك، وبعدين كسروا حيطه في مبنى ايه وخلوا وحش الشينوكوني يدخل عندهم. نروح بقى لوفي واللي كان لسه في الممر بين المبنيين وعمال يقضي على كل الجنود بتاعه سيزار اللي بتعترض طريقه بكل سهوله، وبيوصل للمبنى بي وبعدها بيوصل لاو وكمان سموكر وخلاص البوابه بدات تقفل. وفي الوقت ده جنود الجي 5 كانوا لسه بيشتبكوا مع طاقم قبعه القش. فساعتها تاشيجي بتسمع صوت الانذار وبتعرف ان البوابه هتتقفل، فبتقول لجنودها مش وقت دلوقتي انكم تشتبكوا مع طاقم قبعه القش، يلا بسرعه نمشي قبل ما البوابه تتقفل. وبتوقف القتال وبتسمح لطاقم قبعه القش انهم يعدوا، وبيكونوا راكبين على ظهر اللحيه البنيه. وساعتها بيقول لهم اللحيه البنيه انكم غلطتوا لما دخلتوا التنين ده معاكم لانه خطر جدا، هو هادي دلوقتي لانه واخد مسكنات، اول لما مفعولها يروح ممكن يدمر
المبنى، فبيقولوا له ما كانش قدامنا خيار تاني عشان نهرب من الغاز. وساعتها سيزر بيأمر بتدمير جزء من المبنى وبيضربوا نار عليه، والغاز بيتسرب داخل المبنى بطريقه سريعه جدا، وخلاص باب الممر على وشك انه يتقفل، والغاز بيوصل عند الفرقه G5 والناس منهم بتتحجر. وعلى اخر لحظه زليحه البنيه وطاقم قبعه القش اللي على ظهره بيعدوا من البوابه، وكمان بيعدي بعض جنود فرقه G5 وبيستغربوا لما بيلاقي تاشيجي لسه ما دخلتش مع انها كانت معاهم، والبوابه خلاص هتتقفل. وبنعرف انها مش راضيه تدخل الا لما كل باقي فرقتها واللي هي G5 تدخل، ولكن خلاص ما عادش في فرصه للنجاه، فافراد منهم بيشيلوها غصب عنها في اخر لحظه وبيرموها داخل البوابه وبيضحوا بحياتهم وبيتحجروا وبينقذوها. وساعتها هي بتنهار من العياط وبتحاول ترجع لهم مره تانية، ولكن باقي جنودها بيمنعوها، فبتقول لهم سموكر وثق فيا ووصاني عليهم، سيبوني اروح انقذهم، ولكن هم بيرفضوا وبيقولوا لها لازم نكمل عشان تضحيتهم ما تروحش على الفاضي، والبوابه بتتقفل. نرجع تاني لطاقم قبعه القش واللي بيكونوا راكبين على ظهر زليحه البنيه، وساعتها بيقولوا لهم انزلوا من عليا طالما مفيش ضروره لكده. فزورو بيقول له في ضروره، احنا تعبنا من كتر الجري وعاوزين نستريح. وساعتها بيحتروا وبيقلعوا المعاطف بتاعتهم وبيرموها عليه كمان ولا كانه شماعه. وفي الوقت ده تاشيجي بتقول لجنودها معاكم حق، لازم نطلع من هنا احياء عشان نبلغ البحريه باللي بيحصل وعشان ننقذ الاطفال. وكانوا لسه يتحركوا لكن بيهاجمهم التنين اللي زورو وسانجي دخلوه معاهم وبيطلق عليهم نيران وما كانوش عارفين يعملوا ايه معاه. ولكن فجاه التنين بيسيبهم وبيطلع يجري وكانه اترعب من حاجه، فجاه بيلاقوا فيرجو قدامهم. وساعتها جنود G5 بيفرحوا جدا اول لما بيشوفوه وبيفكروه جاي يساعدهم وبيهتفوا باسمه، ولكن كل امالهم بتتحطم اول لما بيشوفوه عمال يقتل فيهم واحد تلو الاخر، وهم مش فاهمين هو بيعمل كده ليه، لدرجه انهم قالوا مش هو ده فيرجو الحقيقي، اكيد ده واحد متحد شخصيته. وساعتها تاشيجي بتتصدم وهي شايفاه عمال يقتل فيهم، وبنرجع بالزمن لورا وبتتذكر تاشيجي قد ايه فيرجو كان طيب وبيساعد الناس والجنود كلها بتحبه وبتحترمه. وبتفتكر لما راحت له بنفسها وسالته عن بلاغات اختفاء الاطفال، قال لها هم غرقوا في البحر وماتوا، ولكن صعب على اهاليهم يصدقوا انهم ماتوا خلاص، فبيخترعوا حكايه الاختطاف دي عشان يعطوا لنفسهم امل. نرجع للوقت الحاضر وساعتها تاشيجي بتغضب جدا لان كان بيخدعهم طول الوقت ده كله، وبتهجم عليه ولكنه بيمسكها وبيديها واحده في وشها بتوقعها على الارض. وساعتها الجنود بيتعصبوا وبيجروا عليه عشان يضربوه، ولكنه بيموتهم بكل سهوله، وتاشيجي بتكون مرميه على الارض عماله تعيط ومش قادره تتحرك، وخلاص فيرجو كان هيقتلها لولا تدخل سانجي في اخر لحظه، وبيضرب فيرجو وبيطيره بعيد وبيقول له ازاي تضرب واحده ست. وفي الوقت ده التنين بيوصل عند اللحيه البنيه واللي معاه وبيبدا يهاجمهم بالنار، ولكنهم بيحاولوا يهربوا منه. اما بقى بالنسبه للوفي فبيكون في منتصف المبنى بي وفي طريقه لسيزر وبيقابل سموكر، وساعتها لوفي بيقول له انا رايح الاوضه اللي كنا محبوسين فيها عشان اخطف سيزر، وسموكر بيقول له انا رايح نفس المكان عشان اقتل فيرجو، وبيقول له ما تتدخلش في قتالي. فلوفي بيقول له انا اخطف سيزر وبس، وبيكملوا في طريقهم. وعلى الجانب الاخر تشوبر وهو بيحاول يهرب من المختبر بيشوف الطفله موتشا اللي ما كانتش راضيه تروح مع باقي الاطفال لغرفه البسكويت، وساعتها الجنود زهقوا منها وكانوا خلاص هيموتوها لولا تدخل تشوبر في اخر لحظه، واللي بيضخم نفسه وبيقضي على الجنود وبينقذها، وهي بتكون عندها هلاوس من اثر المخدر وبتكون خايفه من تشوبر، وساعتها تشوبر بيعطيها مهدئ، ولما بتفوق بتعرفوا اللي حصل وان سيزر رجعهم تاني للمختبر وباقي الاطفال في طريقهم لغرفه البسكويت عشان ياخدوا الحلوى. فتشوبر بيغضب جدا وبيقول لها لازم نمنعهم انهم ياكلوا الحلوى دي، فالبنت بتقول له انا عارفه طريق مختصر لغرفه البسكويت وهنقدر نلحقهم بسرعه، وفعلا بيعملوا كده. وفي ذلك الوقت سيزر كان بيتابع كل حاجه في كاميرات المراقبه وبيقول ازاي فيرجو الغبي يقتل افراد الفرقه G5، امالها جرب اللي تشينو كيني على مين. وساعتها بيقول لموني اقفلي الممر وخلي الغاز يدخل عندهم في اول دور في مبنى بي، ولكن موني بتقول له فيرجو هناك معاهم، قال لا مش مهم نفذي الكلام وبس. نرجع تاني لتشوبر والطفله موتشا واللي فعلا بيوصلوا قبل الاطفال وبيحاولوا يقفلوا الباب ويمنعوهم انهم يروحوا غرفه البسكويت، وساعتها موتشا بتسال تشوبر هو ليه ممنوع ناكل الحلوه دي. وعلى الجانب الاخر بيوصل سموكر ولوفي عند المكان اللي فيه سيزر وبيدخل عنده، وساعتها لوفي اول لما بيشوفه بيهجم عليه وبيمسكه وبيقول له المره دي مش هتفلت مني. وساعتها سموكر بيتذكر ان لما لو حرره اشترط عليه ان ملهوش دعوه بسيزر، وده لحد لما يسترد قلبه من فيرجو وينفذ خطته، ساعتها ممكن يعمل اللي هو عاوزه. فسموكر بيقرر ما يتدخلش في القتال وبيمشي عشان يدور على فيرجو. نرجع تاني لسيزر واللي كان عمال يهاجم لوفي بهجمات ناريه ويشيل الاكسجين اللي حواليه ويخنقه، ولوفي ما كانش عارف يتنفس وبيبعد بسرعه عن سيزر وبيكتشف ان قادر يتنفس عادي، وساعتها بيفهم ان ما يقدرش يسحب الاكسجين ويخنقه الا في مجال معين بس، ولو بعد عنه مش هيقدر يخنقه تاني. وساعتها بيستخدم جير 2 وبيعطيه واحده في وشه، ولكن سيزر بيحوطه بالنيران عشان يخليه في مجاله ويخنقه، ومش كده وبس لا ده بيهجم عليه بسيفه. وعلى الجانب الاخر فيرجو بيقول لسانجي انت بتتدخل في القتال ليه؟ فبيقول له انا ما ينفعش اسمع صوت عياط واحده واسكت. وساعتها فيرجو بيهجم عليه وبيشبكوا مع بعض وبيكونوا متساويين في القوه تقريبا، وساعتها سانجي بيديله واحده برجله بيطيره بعيد. اما بقى بالنسبه للحيه البنيه واللي معاه فكانوا لسه بيعانوا مع التنين والمكان كله بيتملى بالنار. وفي ذلك الوقت لو بيوصل للمبنى دي عند غرفه
غرفة تصنيع الاس اي دي وبيلاحوا الراس وبيقوم مقطعهم باستخدام قدرته. نرجع تاني لوفي واللي سيزر كان لسه بيهاجمه بالسيف اللي معاه وعمال يخنقه، وساعتها لوفي بيعطيه واحده في بطنه بتطيره بعيد، وساعتها لوفي بيقول عشان اخلص منه لازم اقضي عليه في نفس واحد قبل ما يخنقني، وبيستعد لقتاله. وعلى الجانب الاخر وتحديدا عند بوابه المبنى بي واللي كانت على وشك انها تتقفل خلاص، بيتفاجئوا ان الغاز قرب يملى المكان، وساعتها سانجي بيقول لجنود الجي 5 امشوا من هنا بسرعه لان شكلهم عاوزين يحبسونا هنا عشان نموت من الغاز. وكان لسه هيمشي معاهم بيتفاجئ ان فيرجو بيقوم ولا بيحصل له اي حاجه، وبيهجم على سانجي هجمات متتاليه وقويه وبيشتبكوا مع بعض، وساعتها فيرجو بيصلب ايده لانه اكل فاكهه التصلب وبيديه واحده في وشه. نرجع تاني لسيزر اللي بيقول للوفي استسلم، انت كده كده هتموت وهتبقى انت والطاقم بتاعك في ايران تجارب على الجزيره دي، وهجرب عليكم اللي تشينوكوني بتاعي. وبيخنق في لوفي، وساعتها لوفي بيمد راسه لبعيد عشان يعرف يتنفس، وبيستخدم جير 2 وكان هيديه القضيه لولا ان موني بتتدخل وبتحاوط سيزر بجدار من التلج عشان تحميه، والضربه بتيجي في التلج، وساعتها بتقول لسيزر امشي انت من هنا وانا اللي هتصدى لوفي عشان لو جرالك حاجه الجوكر مش هيسامحني، وبتمسك لوفي وبتمنعه انه يروح ورا سيزر. وفي ذلك الوقت لو بيدخل غرفه تصنيع الاس اي دي، واول لما بيدخل الانذار بيشتغل في المبنى كله والكل بيعرف باقتحامه للغرفه دي، وساعتها سيزر بيقول الغبي ده لو عمل حاجه في الاوضه دي هيفتح على نفسه باب جهنم. اما فيرج اول لما بيعرف بيسيب سانجي وبيتحرك بسرعه عشان يوقف لاو، وبيقول كده انا فهمت هو ليه انضم للشبكاي، كل ده عشان يقدر يدخل الاوضه دي، بس اللي بيفكر فيه ده هيدمر العالم الجديد كله. يا ترى هو ايه اللي في الغرفه دي؟ وعلى الجانب الاخر سانجي في اخر لحظه قبل ما البوابه تتقفل بيقدر يدخل وبينقذ معاه افراد من الجي 5، وساعتها سانجي بيسال الجنود مش فيرجو ده قائدكم؟ امال اللي كان بيقاتلكم؟ فقالوا له ده اكيد واحد مزيف لان فيرجو الحقيقي يعتبر ابونا مش قائدنا وبس وعمره ما يعمل فينا كده. وساعتها تشيجي مش بترضى تقول لهم على الحقيقه وانه خانهم عشان ما يتصدموش ويزعلوا، وفي الوقت ده فيرجو بيبلغ دوفلامينجو باللي لو ناوي يعمله وانه اقتحم غرفه الاس اي دي، وساعتها دوفلامينجو بيغضب جدا وبيقول له لو دمر الاوضه دي او فكر يأذي سيزر بما ان الوحيد اللي عارف طريقه تصنيعه انا هكون في مشكله كبيره والعالم الجديد كله هيبقى في فوضى، فانا عاوزك توقفه وتموته بابشع الطرق وتخليه يكره اليوم اللي اتولد فيه عشان يبقى يتحدانا كويس. وبيتصل بسيزر وموني وبيقول لهم اقضوا على لاو وطاقم قبعه القش وبعدين تعالوا لي في دريس روزا. المهم نرجع تاني للوفي، وساعتها موني بتهاجمه بعاصفه ثلجيه وبتثبت رجليه وبتقول له انا اكلت فاكهه التلج وهجمد المكان ومش هتقدر تهرب، وكل ما لوفي يحاول يضربها بتتفاداها وبتختفي وبتيجي من وراه، وبعدين بتستخدم ضربه اسمها الكاما كورا وبتحبسه جوه كوره من التلج، ولكنه بيستخدم جير 2 ضربه المسدس وبيدمر التلج ولكنها بتهاجمه بكميه كبيره جدا من التلج. وعلى الجانب الاخر الطفله موتشا بتقول لتشوبر انا خلاص فهمت خطر الحلوه دي وهمنع الاطفال ياخدوها تاني مهما حصل، وساعتها الاطفال كانوا على وشك انهم يكسروا الباب، فتشوبر بيقول لها روحي بسرعه لغرفه البسكويت وتخلصي من الحلوه اللي هناك وانا هحاول اعطلهم شويه، انا بعتمد عليكي. وفي الوقت ده التنين كان عمال يهاجم اللحيه البنيه واللي معاه وبيضرب نار في كل مكان، فاوسب بيقول لهم لو احنا مش وقفناه الحيطان هتتحطم والغاز هيتسرب وهنموت كلنا، فساعتها نامي بتهاجمه بعاصفه من البرق واوسب بيحدف عليه ورده سامه وروبن باستخدام ايديها بتكسره، والساموراي وبروك بيقطعوه بسيوفهم وبيقضوا عليه مره واحده وللابد، وبعدين بيكملوا في طريقهم وساعتها بيشوفوا تشوبر وهو متحول لوحش والاطفال عماله تهاجمه عشان يعدوا وهو بيمنعهم. وعلى الجانب الاخر وداخل غرفه فحص الاطفال داخل المختبر بنشوف بنت صغيره بتقول للجنود هو ايه اللي حصل لمومونوسكي، هو كان جاي معايا على نفس السفينه وانا شفته دخل اوضه سريه وتحول لتنين، يا الله يعني ممكن التنين اللي قطعوه ده يكون هو مومونوسكي. نرجع تاني لفيرجو واللي كان ماشي باقصى سرعته لحد لما وصل عند لاو وبيقول مش مصدق انك خنتنا وعضيت الايد اللي اتمدت ليك، وعلى فكره كان ممكن اسحق قلبك اللي معايا واخلص منك ولكني عاوزك تتعذب قبل ما تموت، وبيهجم عليه بهجمات متتاليه، وساعتها لاو بيعلى الارض ففيرجو بيقول له اقف لسه بدري انا لسه ما عملتش فيك حاجه. نرجع تاني لموني واللي كانت عماله تهاجم لوفي بطبقات من التلج وكل ما يكسر طبقه بتحوطه بطبقه تانيه وبتيجي فجاه من وراه وبتحضنه وبتقول له في ثواني هتبدا تفقد كل قوتك وقلبك هيتجمد وهتموت، وفعلا قوته بدات تنهار وبيعلى الارض وبيغم عليه ولكنه بيتذكر زورو واصدقائه وبيقاوم وبيفوق وباستخدام جير 2 بيزقها بعيد عنه وبيكسر الارض اللي تحته وبيقع تحته، وساعتها موني بتقول احسن هو حفر قبره بايده لانه مش هيقدر يطلع من مكان عميق زي ده وهيموت ويتعفن مع النفايات اللي تحت، وبتسيبه وبتمشي. وعلى الجانب الاخر تشوبر واللي بيكون بيعاني حرفيا من الاطفال ومش قادر يوقفهم وتاثير كرة الرامبل بدا يروح وبيرجع لحجمه الطبيعي، والاطفال بتقدر تعدي وهو ما بيكونش قادر يتحرك وعمال يعيط ويقول لهم ارجوكم ما تاكلوش الحلوى لو عاوزين تروحوا لاهاليكم، ولكنهم بيمشوا وبيسيبوه. وساعتها نامي وباقي الطاقم بيوصل عنده ونامي بتشيله وبيقول لهم لازم نمنع الاطفال بسرعه قبل ما يروحوا غرفه البسكويت عشان الحلوى موجوده هناك وموتشا بس هي اللي في وعيها ومعاها الحلوى المخدره، وفعلا بيوصلوا غرفه البسكويت وساعتها روبن بتحاول توقف الاطفال باستخدام
باستخدام ايديها ولكن مش بتقدر، والاطفال بتهجم على موتشا عشان ياخدوا الحلوى منها، ولكنها بتقول لهم مش هعطيكم الحلوى مهما حصل، انا عاوزه كلنا نروح لاهالينا. فتشوبر بيقول لها خدي الحلوى واهربي، وساعتها موني بتعترض طريقها وبتقول لها اعطي الحلوى للاطفال واسمع الكلام. وفي ذلك الوقت سيزر بيروح لاوضه فيجا بانك القديمه عشان يراقب الوضع هناك، وفي نفس الوقت ده فيرجو واللي كان مبهدل لاو حرفيا مش بيرحمه خالص، ولو كان بيعاني وكان بيحاول يضربه، ففيرجو بيفعص في قلبه وبيوقعه على الارض، وبصعوبه جدا لو بيعمل ضربه مضاده وبيولع في فيرجو حرفيا وبيخليه يطلع دخان من كل حته، ولكنه مش بيتاثر وبيرجع يفعص في قلبه مره تانية وبيستمتع بتعذيبه، ولو ما عادش قادر خلاص وبيقع على الارض. وساعتها سموكر بيوصل. نرجع تاني لموني واللي بتهاجم طاقم قبعه القش بعاصفه من الرياح القويه، وساعتها روبن بتقول لاوسوب وبروك يروحوا يدوروا على اصفاد البحر وهم ينقذوا الاطفال لان لوفي كان طلب منها كده، والساموراي بيروح معاهم عشان يدور على ابنه. المهم نرجع لسموكر واللي بيهاجم فيرجو وبيقول له انا هقضي عليك يا خاين يا كلب، ده انت عبد عند الجوكر، ولكن فيرجو بيصد هجماته وبيطلق عليه قذيفه ناريه، ولكن سموكر بيتفاداه في اخر لحظه وبيجي من وراه وبيدي فيرجو واحده في وشه بالطياره بعيد، وبيقول له انا هقتلك عشان خدعتنا وكمان اذيت جنودي. وعلى الجانب الاخر سانجي وتاشيجي وجنود الجي 5 بعد ما دخلوا للمبنى بيلاقوا النار بتشتعل في كل مكان والحيطان بتنهار بسبب التنين اللي زورو واللي معاه قتلوه، وساعتها الغاز السام بدا يتسرب عندهم والكل بيترعب وبيطلع يجري، لكن الغاز بيقدر يحجر بعض الجنود. وساعتها سانجي بعد ما قرب على البوابه بيرجع تاني عشان يساعد جنود الجي 5 اللي لسه ما هربوش. وفي ذلك الوقت سيزر كان عمال يتفرج عليهم وبيقول لهم يا لكم من حمقى عمالين تهربوا من الشينيكوني هو مش عارفين انهم كده كده ميتين، وبيأمر اتباع انهم يغلقوا مبنى سي ودي ويسيبوا مبنى ار الوحيد اللي مفتوح علشان يستدرجوهم كلهم هناك، وبعد كده يسربوا الشينيكوني عندهم والكل يموت. وعلى الجانب الاخر لوفي بيلاقي نفسه في مكان للقمامه وبيكون جعان جدا ومش بيلاقي حاجه تتاكل، وفجاه بيظهر قدامه تنين. نرجع تاني لسيزر وساعتها جنوده بيقولوا له انت ليه جمعتنا كلنا في الاوضه القديمه بتاعه فيجا بانك، احنا بنكرهه لان هو السبب في اللي حصل لنا ده، ولولا انك انقذتنا كان زماننا ميتين دلوقتي. فساعتها سيزر بيقول لهم انا جمعتكم هنا لاني هستدرك طاقم قبعه القش ولاو وسموكر واتباعه في الاوضه اللي تحتنا، وبعدين هسرب الغاز السام وهموتهم كلهم وهنبث اللي بيحصل ده لكل سماسرة السوق السوداء في العالم الجديد. وساعتها اتباع سيزر بتتصدم اول لما بتعرف ان هو اللي اخترع الغاز ده، وبتقول له بس ده شبه الغاز بتاع فيجا بانك اللي انتشر في الجزيره من 4 سنين. فساعتها سيزر بيخدعهم وبيقول لهم انا بعمل كده عشان اجيب حقكم من فيجا بانك، لاني وقتها حاولت اني اوقفه بكل الطرق واقول له اللي بتعمله ده هيدمر الناس اللي على الجزيره، ولكنه ما سمعش كلامي ونفذ اللي في دماغه، وحتى بعد اللي حصل لسه بيعتبروه العالم الاذكى في العالم. فانا اخترعت السلاح ده عشان اثبت لهم انه غلط وان احسن منه والمفروض اكون انا العالم الاول مكانه، وساعتها البحريه تعترف بيا كاعظم عالم، وساعتها هقدر احقق السلام في العالم كله. وفعلا اول لما بيسمعوا كلامه بيتاثروا بيه وبيقولوا له اسفين على شكنا فيك ايها الزعيم. وهو ساعتها سيزر بيرجع فلاش باك وبيفتكر لما كان شغال تحت ايد فيجا بانك، ولانه سيزر كان بيخترع اختراعاته ضد الانسانيه وكان شغال على اختراع الغاز السام، مع ان فيجا بانك حذروا انه ممنوع استخدامه عالميا لاختراعته ولكنه تجاهل كلامه. وساعتها فيجا بانك بيبلغ البحريه عنه وطرده من مختبره، ولكن قبل ما يتقبض عليه قام ضاغط على الزرار ومفجر الجزيره كلها، يعني هو السبب في كل ده مش فيجا بانك. وساعتها سيزر بيقول جوه نفسه كلكم شويه بهايم وناس ما بتفهمش، وانا اذكى واحد في العالم وبقدر اخدع اي حد. وفعلا جنود سيزر بيقفلوا كل البوابات ما عدا بوابه مبنى ار، وسانجي كان لسه بيساعد جنود الجي 5 على الهرب من المبنى بي. اما بقى نامي واللي معاها فكانوا في غرفه البسكويت بيواجهوا موني، وسموكر كان لسه بيشتبك مع فيرجو. اما بقى بالنسبه للوفي فكان مستغرب اللي جاب التنين ده هنا، وساعتها لوفي بيفرح جدا لما بيشوف التنين لانه جعان جدا وعاوز ياكله، ولكن التنين بيقول له ما ينفعش تاكلني لاني انسان. فلوفي بيفكر انه تنين وجواه انسان زي اللي قبل كده، فبيقول له انا هطلعك وهاكل التنين. فبيقول له انا انسان واسمي مومونوسكي. وساعتها بيقول للوفي انا مش عارف انا فين ولا ايه اللي بيحصل هنا، فجاه لقيت نفسي في المختبر ده مع اطفال كتير، ولكني سبتهم وحاولت اهرب ودخلت اوضه مقفوله ولقيت فاكهه غريبه فاكلتها لاني كنت جعان جدا وما اكلتش حاجه من اول ما وصلت هنا من 10 ايام. وساعتها في طفله من الاطفال شافتني وانا بهرب وجت ورايا لانها كانت خايفه عليا وقالت لي ما تخافش احنا هنتعالج وبعد كده نرجع لاهالينا تاني. وساعتها الجنود اكتشفوا مكاني وكانوا بيحاولوا يمسكوني، ولكن فجاه اتحولت التنين وطلعت اجري. واثناء ما كنت بهرب سمعت سيزر وهو بيتكلم مع موني وبيقول لها تجربه تحويل الاطفال لعمالقه شغاله كويس، لكن الاطفال اللي لسه واصلين انا هجرب عليهم تجربه مخدر جديد بجرعات كبيره عشان اشوف اجسادهم هتستحمل قد ايه، مع اني عارف ان اقصاهم 5 سنين وبعد كده هيموتوا وهنضطر نخطف اطفال تانية عشان اكمل عليهم التجارب. وساعتها مومونوسكي بيكمل كلام مع لوفي وبيقول له انا كنت مفكره في الاول دكتور وبيعالجهم زي ما فهمنا ولكنه طلع شيطان. انا حزين جدا على الاطفال دول ونفسي انقذهم وكنت رايح عشان اعرفهم بحقيقه سيزار، ولكن
ولكني وقعت هنا. ولما لوفي بيسمع الكلام ده بيغضب جدا وبيقول سيزر ايها القذر انا جاي لك. وبيقول لمومونوسكي ما تقلقش على الاطفال، الطاقم بتاعي يساعدوهم، واهم حاجه لازم نطلع من هنا بسرعه. وفجاه التنين بيغم عليه من كتر الجوع ولوفي بيحاول يصحيه، وساعتها بيصحى وهو خايف وبيطلع سحب ناريه في كل مكان وبيجري عليها. وساعتها لوفي بيركب عليه عشان يطلع لفوق. وفي ذلك الوقت اوسوب والساموراي وبمساعده بروك كانوا لسه بيدوروا على احجار البحر وعلى مومونوسكي. وعلى الجانب الاخر فيرجو بيقول استسلم يا سموكر، انت عارف ان هاكي التسليح بتاعي يفوق قدرتك بكتير. وساعتها سموكر بيغضب جدا وبيهجم عليه بقذائف دخانيه وبيجي من وراه وبسرعه بيدي واحده في وشه وطيرته بعيد. ولكن فيرجو بيقوم بسرعه وبيقول له هتخليني ابدا اقتلك بجد ولا ايه؟ وكل ده عشان لاو. وطبعا لاو كان واقع على الارض. وفي الوقت ده سانجي كان بيحاول ينقذ افراد فرقه الجي 5 من الغاز اللي عمال يقضي عليهم، لدرجه انه كان بيشيطهم برجله وبيطيرهم لجوه البوابه. وكل ده طبعا عشان خاطر تاشيجي هي ابن الخلبوصه. اما بالنسبه للاطفال فكانوا لسه بيجروا ورا موتشا جوه غرفه البسكويت عشان ياخدوا منها الحلوى. فتشوبر بيقول لها اهربي بعيد وبيقول للي معاه ساعدوها. وساعتها روبن كانت لسه هتحاول توقفهم باستخدام قدرتها، ولكن فجاه موني بتهاجمها وبتغز السيف اللي ماسكاه برجليها في كتف روبن. وساعتها روبن بتعلى الارض ومش كده وبس، دي كانت هتخلص عليها كمان. ولكن زورو بيتصدى لها في اخر لحظه وبيقول لروبن ونامي وتشوبر روحوا انتوا بسرعه ساعدوا موتشا وقفوا الاطفال وانا قاتل موني. وفي الوقت ده موتشا بتطلع تجري بره غرفه البسكويت وبتقول للاطفال مش هسمح انكم تاخدوا حلوى المخدر دي تاني. وبتتذكر اول لما وصلوا هنا وسيزر قابلهم وقال لهم انا دكتور وعاوز اعالجكم لاني كان عندي ابن مريض زيكم ومات، ومن وقتها اخدت عهد على نفسي اني مش هسمح لطفل تاني يموت واهله يحزنوا عليه. وبرضه موني كانت طيبه معاهم وبتعطيهم من الحلوى دي، وطلع كلهم بيكذبوا عليهم وبيستغلوهم. نرجع للوقت الحاضر. في الوقت ده زورو كان بيشتبك مع موني، ونامي وروبن وتشوبر كانوا يخرجوا من اوضه البسكويت، لكن موني بتيجي من وراهم وكانت لسه هتهاجمهم، ولكن زورو بيوقفها على اخر لحظه. وساعتها نامي باستخدام عصا الطقس بتاعتها بتحرق جناحاتها، ولكنها بتقدر ترجع جسمها تاني وبتسد باب الاوضه بباب من التلج. ومش كده وبس، لا دي بتثبت نامي بالتلج وبتخليها ما تعرفش تتحرك وبتهاجمها هي وتشوبر. وساعتها روبن باستخدام ايديها بتنقذها في اخر لحظه. وساعتها زورو بيحطم باب التلج اللي هي عاملاه وبيقول لروبن ونامي وتشوبر امشوا من هنا بسرعه ووقفوا الاطفال. وده اللي خلى موني بتعمل سيف من التلج وبتهاجم زورو وبتقول له مستحيل اخليكم تاخدوا الاطفال من هنا، وبيشتبكوا مع بعض. نرجع تاني للوفي. وساعتها التنين مومونوسكي بعد ما قرب يطلع لفوق بيقع وما بيقدرش يكمل من كتر الجوع. وفي نفس الوقت ده الغاز بيجي ورا اوسوب وبروك والساموراي. وساعتها اوسوب بيقول لبروك روح انت مع الساموراي عشان تساعده يدوروا على ابنه، وانا اروح ادور على احجار البحر ونتقابل في المبنى ار عشان نوفر وقت. نرجع تاني لزورو وموني وبتقول له زورو هو انت عمال تدافع بس مش بتهاجم ليه؟ ففي الوقت ده بيوصل عندهم سانجي وهو بيقود فرقه الجي 5. وساعتها زورو بيقول له روح ساعد نامي وروبن وانقذ الاطفال بسرعه. وفعلا كان لسه يمشي ولكنه بيشوف موني وبيعجب بشكلها فبيقف هو وفرقه الجي 5. وساعتها موني بتستغل الوضع وبتهاجم على جنود الجي 5 بعاصفه ثلجيه وشكلها بيبقى مرعب جدا وكانها وحش ثلجي، وبتثبت الجنود في الارض وبعدين بتعضهم، واي حد بتعضه بيتجمد وبيموت فورا، وكل ما يضربوا عليها النار بترجع تاني. وساعتها تاشيجي بتوصل عندهم وبتقطعها وبتأمر الجنود انهم يتقدموا، وباستخدام سيفها بتقدر تقطعها لانها من مستخدمين الهاكي. ولكن موني سرعان ما بترجع تاني مره تانيه. وساعتها تاشيجي بتأمر جنودها انهم يمشوا من هنا وينقذوا الاطفال، وبتقول له زورو انا عارفه انك محتاج مساعدتي. وفعلا سانجي بيقود فرقه الجي 5 وبيمشوا من المكان. وساعتها زورو بيقول لها انت عبيطه ولا ايه؟ امشي معاهم، انا مش محتاجك يا تاشيجي، وممكن اقطعك انت كمان، انت ناسي اني قرصان، وبيوجه سيفه ناحيتها. فتاشيجي بتقول له انت ما قدرتش تقطعني ولا تقطع يا بنت اصلا. وبتتذكر لما كانوا بيتقاتلوا قبل كده وهو هزمها ولكنه ما رضاش يموتها وبيمشي وبيسيبها. وساعتها تاشيجي بتغضب جدا وبتقول له انت ما كنتش بتحارب بكل قوتك ولا موتني علشان انا بنت، على فكره البنات بيقدروا يقاتلوا، ممكن يكونوا اقوى من الرجاله كمان. فزورو بيرد عليها وبيقول لها انت بتفكريني بصديقه مقربه ليا ولكنها ماتت، وبيمشي وبيسيبها. نرجع للوقت الحاضر وتاشيجي بتقول له انا عارفه انك مش هتاخد القتال بشكل جدي عشان خصمك بنت، فسيبني انا قاتلها وما تتدخلش. وساعتها زورو بيوافق وبيقعد بعيد، وبتبدا المعركه ما بين تاشيجي وموني. وساعتها موني بتهاجم تاشيجي وكانت هتعضها، ولكن تاشيجي باستخدام سيفها بتبعد عنها في اخر لحظه. وموني بتقول لها حتى لو انت بتستخدمي الهاكي فمش هتقدري عليا، وبتلف بسرعه جدا حواليها وبتعمل تلج كتير وبتغفل تاشيجي وبتيجي من وراها وبتديها واحده برجلها بالطياره بعيد. ولكن تاشيجي مش بتستسلم وبتقوم بسرعه وبتهاجمها. وساعتها موني بتهاجمها بكميه كبيره جدا من التلج لدرجه ان التلج بيغطيها كلها. وفي ذلك الوقت اوسوب كان لسه بيدور على احجار البحر والغاز بيجي وراه فبيحاول يهرب منه وبيدخل الاوضه اللي كان فيها حيوانات ميته ومتجمده وبيترعب. اما بقى بالنسبه لبروك والساموراي فبيوصل عند اوضه فيها اطفال، وساعتها الساموراي بيسالهم عن ابنه، ففي بنت بتقول له انا اعرف هو فين. اما بقى بالنسبه لنامي وروبن فكانوا لسه بيجروا ورا الاطفال، وروبن
روبن بتوقف شويه منهم باستخدام ايديها، وساعتها تشوبر بيحاول يعطيهم المهدئ، ونامي بتقف قدامهم عشان تمنعهم يلاحقوا موتشا. وعلى الجانب الاخر لوفي كان لسه بيقع في الهويه هو والتنين، ولكنه باستخدام قدراته المطاطيه بيقدر يلحق نفسه، وبعد كده بدا يحفر في الحيطه بايده عشان يطلع تاني. نرجع تاني لتاشيجي واللي كانت لسه بتقاتل موني، وساعتها موني بتهجم على تاشيجي وبتوقع سيفها وبتغز اسنانها جوه كتفها ومش راضيه تسيبها، وتاشيجي كانت عماله تصرخ من كتر الالم. فساعتها زورو بيضطر يتدخل ويقاتل موني عشان يبعدها عن تاشيجي قبل ما تموتها، وبيضربها بسيفه وبيعورها في خدها وبيجري عليها مره تانيه، وساعتها موني بتتثبت في مكانها وما بتقدرش تتحرك من كتر قوه زورو وبيقطعها نصين. وده اللي خلى تاشيجي تتصدم انه موت واحده ست، ولسه جايه تمشي بتتفاجئ ان موني لسه عايشه، فبتعرف ان زورو جرحها بس وما استخدمش الهاكي عشان مش يموتها. وبالرغم من ده موني ما بتكونش قادره تتحكم في جسمها، وساعتها تاشيجي بتتصدم من قوه زورو وبتقول يا ترى طاقم قبعه القش في السنتين اللي اختفوا فيهم وصلت قوتهم لحد فين. وفجاه موني بتقوم وبتحاول تهجم على زورو، ولكن تاشيجي بضربه واحده بتقضي عليها وبيغمى عليها من كتر التعب. نرجع تاني لنامي وروبن واللي كانوا لسه بيحاولوا يوقفوا الاطفال باستخدام قدراتهم ويمنعوهم انهم يلاحقوا موتشا، وتشوبر كان بيحاول يعطيهم مهدئ، ولكن كان الوضع صعب جدا، ما كانوش قادرين يسيطروا عليهم. وساعتها تشوبر بيقول لموتشا معلش استحملي شويه كمان واهربي. وفي ذلك الوقت زورو بيشيل تاشيجي اللي اغمى عليها وبيهرب من المكان قبل ما يتملى بالغاز. نرجع تاني لموتشا واللي بتكون جابت اخرها من كتر الجري، والاطفال بيوصلوا عندها وبيفضلوا يضربوا فيها عشان ياخدوا منها الحلوى، وروبن ونامي وتشوبر ما كانوش قادرين يسيطروا على الوضع. وساعتها موتشا بتقول لهم ارجوكم ما تاكلوش الحلوى دي تاني لو عاوزين ترجعوا لاهاليكم، ولكنهم مش بيكونوا في وعيهم وبيشدوا الحلوى منها بالعافيه، وده اللي خلاها تحط الحلوى كلها ببقها عشان ما حدش ياكل منها ويتاذى. وساعتها تشوبر بيتصدم وبيقول لها انت ازاي تعملي كده بعد ما عرفتي ان الحلوى دي عباره عن ايه؟ تفيها بسرعه. وساعتها موتشا بتبص لتشوبر وبتقول له سامحني دول اصدقائي ومش عاوزاهم يتاذوا، احنا اخدين عهد على بعض اننا هنخف ونكبر وهنتقابل تاني ونعمل مغامرات مع بعض، ارجوك يا تشوبر ساعدهم يكبروا ويحققوا احلامهم ويخفوا. وبعد كده بتعلى الارض وبتجيب دم من بقها، وتشوبر كان عمال يعيط عليها ويقول انا اللي غلطان وكلفتها فوق طاقتها وورطتها معايا في كل ده. وفي الوقت ده سانجي بيوصل عندهم ومعاه جنود الجي 5 وبيقول لهم سيطروا على الاطفال وامسكوهم بس ما تستخدموش العنف، ولو في معاكم حد في الفريق الطبي يروح ويساعد تشوبر. وساعتها تشوبر بيقسمهم، جزء منهم بيعطي الحقن المهدئه للاطفال والباقي يشيل موتشا ويودوها اوضه للفحص جنبهم عشان يعالجها. وساعتها موتشا بتفتح عينها بالعافيه وبتقول له انا عملت اللي انت قلت لي عليه ومش عاطتهم الحلوى، ارجوك ساعدهم، وبيغم عليها. وساعتها تشوبر بيعيط وبيقول لها انا هعالجك وهنقذك مهما كلف الامر، ارجوك استحملي شويه. وعلى الجانب الاخر لوفي بيقدر يطلع من مجمع القمامه هو والتنين مومونوسكي، وساعتها الجنود كانت لسه تضرب عليه النار، ولكنه باستعمال الهاكي بينيمهم كلهم وبيسيب واحد منهم وبيساله عن مكان سيزر. وساعتها الجندي بيخاف وبيقول له انه في المبنى ار. وفي الوقت ده زليحيا البناي وهو بيدور على اتباعه عشان ينقذهم بيوصل عند المبنى ار، وساعتها بيشوف حلزون مراقبه وبيعرف ان سيزر بيراقبه، فبيصرخ بصوت عالي وبيقول يا كل جنود بنك هازارد اهربوا بسرعه، سيزر وحش قاتل وعمال يخدعنا كلنا باكاذيبه ولو بقيتم هنا هتموتوا. وساعتها سيزر بيقول لجنوده شكل طاقم قبعه القش لما خطفوه اعطوه حاجه خلته يهلوس كده، انا هنزل له عشان اعالجه، وبيقول لهم تعالوا معايا. واول ما سيزر بيوصل عند الليحه البنيه بيعمل نفسه قلقان عليه عشان الجنود واقفين، وبيقول له انت كويس، وبيحاول يغفله ويعطيه حقنه، ولكن الليحه البنيه بيزقه بعيد عنه وبيقول له فين اتباعي يا سيزر. وساعتها سيزر بيتذكر لما كلموه واستنجدوا بيه عشان يدخلهم جوه المختبر قبل ما اللاتشينو كوني يوصل لهم، ولكنه بيتجاهلهم وبيسيبهم عشان يتفرج عليهم لما الغاز يوصل لهم. وفعلا الغاز بيجي عندهم وبيتحجروا امام المختبر، ولكنه بينكر ده وبيقول له الليحه البنيه معرفش هم فين، هم ما كلمنيش من بعد ما كانوا معاك. وساعتها الليحه البنيه بيغضب جدا وبيهاجم سيزر وبيقول لجنوده لاخر مره بقول لكم اهربوا بسرعه، ده كداب ومخادع وما تصدقهوش. ولكن سيزر بيحقنه بحقنه بتخليه هلوس وما عادش قادر يتكلم وبيقع على الارض، والجنود كانوا عمالين يضحكوا عليه لانهم مفكرينه بيمثل. وساعتها سيزر بيضحك عليه وبيقول له على فكره انا اللي سبت اتباعك بره لحد لما اتحجروا، ومش كده وبس، ده انا اللي تسببت في الانفجار اللي حصل من 4 سنين مش فيجا بانك، والمره دي هعمل انفجار اقوى. وساعتها الليحه البنيه بيغضب جدا وبيستجمع قوته بالعافيه وبيحاول يهاجم سيزر. وساعتها سيزر بيقول لجنوده شكله اتجنن وانا للاسف مش هعرف اعالجه وهيموتني، بسرعه اقتلوه. وكل الجنود بيضربوا عليه النار وبيقولوا له هو ده ردك للجميل لمنقذنا سيزر. وسيزر كان لسه هيفجره ولكن بيلاقي بوكس في وشه من لوفي بيطيره بعيد. ممتاز، جيت في وقتك يا لوفي. وساعتها سيزر بيأمر جنوده انهم يرجعوا غرفه المراقبه ويشغلوا البث لان اللاتشينو كوني قرب يوصل. وساعتها لوفي بيغضب جدا من سيزر وبيقول له ازاي قدرت تخدع الناس دي كلها طول السنين اللي فاتت دي ايها القذر. فبيقول له بما ان سلاحي قرب يوصل وكده كده محدش هيخرج من الجزيره دي، فجه الوقت اللي انا اعرفك
كل حاجة. الجزيرة دي مخفية من على الخريطة، وعشان كده ده انسب مكان لعمل الاعمال الغير قانونية ومسؤول عنها ناس كبيرة قوي في السوق السوداء. بمعنى اخر دي جزيرة الشر، وهنا بنقدر نعمل تجارب لا انسانية وبنخطف اطفال براحتنا، ومعانا اشخاص داخل الحكومة نفسها بيتستروا علينا، وعشان كده ما ينفعش اي حد في العالم يعرف بامر الجزيرة دي. وتحالفك مع لاو قرار خاطئ، لان عاوز يدمر الاس اي دي وبيستغلك عشان تخطفني، لان الوحيد اللي بصنعه والمختبر ده اصلا تبع دوفلامينجو. اما انا فبحول الاس اي دي لفكة شيطان صناعية من صنف زون اسمها سمايل، ودوفلامينجو بياخد السمايل مني وبيبيعها لشخصيات تقيلة جدا في العالم الجديد، واهمهم اليونيكو كايدو. ومش محتاج اقول لكم كايدو عمل ايه، ده كون جيش كامل من اكلين فاكهة سمايل عشان يبقى لا يقهر. انت ولو داخلين على معركة مش قدها، ولكن لوفي بيقول له ما يهمنيش كل ده، وبيدي واحدة في وشه وبيطيره بعيد. وساعتها سيزر بيقول للوفي دوفلامينجو مش هيسامحك على اللي انت عملته، وانت لسه مش عارف قوته، ده هو المحرك الخفي لكل الاعمال الغير قانونية في العالم الجديد، وانا هعطيك فرصة اخيرة انك تهرب. ولكن لوفي مش بيهتم بكلامه، وساعتها سيزر بيفجر لوفي بالجهاز اللي معاه، ولكن لوفي ما بيتأثرش وبيقوم ضربة قوية جدا في وشه. وعلى الجانب الاخر سموكر كان لسه بيشتبك مع فيرجو، وفيرجو كان بيصد كل هجماته وبيقوم ماسكه من ايده ومطيره بعيد، وكل ده لاو كان واقع على الارض مش قادر يتحرك. وفي ذلك الوقت سانجي وروبن ونامي والاطفال كان بيحاولوا يهربوا ويروحوا للمبنى ار. اما بقى تشوبر فكان في اوضه الفحص بيعالج موتشا وبيحاول يخليها ترجع الحلوى اللي هي اكلتها. اما بقى بالنسبه للساموراي فعرف من البنت الصغيره ان ابنه اتحول لتنين، وساعتها بيتصدم وبيفكر ان التنين اللي موتوه هو ده ابنه، وبيعيط عليه وبيرجع له. وبروكو بيحاول يوقفه وبيقول له يا غبي الغاز قدامك، ولكنه بيصمم وبيكمل وبيقول هروح لابني حتى لو هموت، ده انا اللي قطعته بايديا. اما اوسوب فكان لسه بيدور على احجار البحر وبيقف قدام اوضه، وفجاه الباب بيتفتح وبيلاقيها غرفه المراقبه وفيها جنود سيزر، واول لما بيشوفوه بيهجموا عليه. نرجع تاني لسموكر واللي ما كانش راضي يستسلم وعمال يقاتل فيرجو بكل قوته، ولكن فيرجو بيديله واحده في قلبه بتطيره بعيد، وبيقول له لو عايز تحقق العداله زي ما بتقول يبقى لازم تكون قوي، وانت ضعيف جدا يا سموكر. وساعتها لو بيقف بصعوبه وبيقول له انت اللي ضعيف، ولو رجعت لي قلبي هقدر اهزمك بكل سهوله يا قذر. وده اللي خلى فيرجو يفعص في قلبه ويقول له عشان تبقى تقل ادبك تاني، ولو كان بيعاني حرفيا. وساعتها سموكر بيتذكر كلام تشيجو وهي بتقول له لازم ننقذ الاطفال دي ونوقف فيرجو مهما كلف الامر، فبيحاول يقوم وبيقوم وبيهاجم فيرجو بكميه كبيره جدا من الدخان، ولكن فيرجو باستخدام سيفه بيعطي سموكر واحده ببطنه بتوقع على الارض، ولسه كان هيفنشه بيتفاجئ بلاو واقف ومعاه قلبه وبيشكر سموكر. وساعتها فيرجو بيقول دلوقتي انا فاهم انت كنت بتطلع دخان كتير من شويه عشان تغفلني وتسرق مني قلب لاو. وساعتها سموكر بيقول للاو دلوقتي احنا متعادلين وانا مش مدين ليك بحاجه، اقضي يلا على فيرجو. وساعتها لو بيقول عرشك انتهى يا جوكر، انا عارف انك سمعني، دلوقتي انا هموت لك دراعك اليمين وهدمر لك اكبر مختبر لتصنيع الاس اي دي. فساعتها دوفلامينجو بيضحك وبيقول له انت بتحلم، مستحيل تقدر تهزم فيرجو. ويس فجاه بيبص بيلاقي فيرجو قلع معطفه وجسمه اتصلب بالكامل وبقى مرعب حرفيا وبيهجم على لاو، ولكن بضربه واحده من جراح الموت لاو بيقسم النصين. ومش هو وبس، لا ده بيقسم المختبر كله النصين. يا الله ما هذه القوه. وساعتها المبنى كله بينهار والغاز السام بيتسرب وبيملى المكان كله. وزورو مع تاشيجي بيوصل عند نامي واللي معاها وبيحاولوا يروحوا بسرعه عند المبنى ار قبل ما الغاز يوصل لهم. نرجع تاني لفيرجو اللي بيقول للاو لسه بدري عشان تنتصر، وبيهجم تاني على لاو وهو مقسوم، ولكن لو بيعمل الخاصيه بتاعته وبيدخله في مجاله. وعلى الجانب الاخر تشوبر بيقول لفرقه الجي 5 شيلوا انتوا موتشا ويلا بسرعه نمشي قبل ما المكان كله ينهار. نرجع تاني للاو واللي بيقطع فيرجو لاجزاء صغيره وبيعلقها على السور، وبعد كده بيمشي هو وسموكر من المكان. وفي نفس الوقت ده المكان اللي فيه لوفي وسيزر واتباعه بدا ينهار، وساعتها اتباع سيزر بيستغيثوا بيه وبيقولوا له ساعدنا يا زعيم في جنود تبعنا تحت الانقاض، ولكنه بيقول لهم مش مهم لانكم مجرد حساله. ولكن في الوقت ده اوسوب كان بيستغل التشتت اللي بيحصل بسبب الانهيار وبيستخبى. وبعد كده سيزر بيكلم جنوده اللي في غرفه المراقبه وبيقول لهم افتحوا البوابات وخلوا الغاز يدخل عشان الكل يموت. يا ابن الخبيثه ده هيموت الكل حتى جنوده، وطبعا هو مش هيتاثر لانه اكل فاكهه الغاز. وطبعا جنوده بيتصدموا لما بيعرفوا كده وان ارواحهم مش فارقه معاه. وفعلا الغاز بيملى المكان كله وسيزر بدا يشفطه بالكامل وبيتحول لشكل مرعب جدا. ومش كده وبس، لا ده بيهاجم اتباعه كمان وبيحولهم لحجاره. وساعتها لوفي بيغضب جدا وبيقول لمومونوسكي خلي بالك انت من الليحه البنيه، وبيجري بره المكان. وطبعا سيزر فكره بيهرب ولكنه مهتمش وبيكمل تحجير في اتباعه. نرجع تاني لاوسوب اللي بيقول لاتباع سيزر انا عارف انكم مصدومين لان سيزر خدعكم وبنصحكم تتبعوا قائدنا. فبيقولوا له طب ما القائد بتاعك هرب هو كمان. قال لهم مين؟ لوفي؟ مستحيل انتوا مش عارفينه. وفعلا في الوقت ده لوفي بدا يستخدم جير 3 وبيشغل التصلب وبيهاجم سيزر، وطبعا سيزر ما قدرش يصد ضربته ولوفي بيطيره بعيد. وطبعا كل ده كل القراصنه اللي في السوق السوداء كانوا بيشوفوا اللي بيحصل
وبيتريقوا على سيزر وبيقولوا هي دي التجربه العمليه اللي عاوز توريها لنا. وساعتها اولاد البيج مام قرروا يبلغوها فورا، والناس اللي في السوق السوداء بيقولوا اكيد الجوكر مش هيسكت واحنا لازم نعرف العالم كله باللي بيحصل لان الموضوع كبر وما عادش مجرد تجربه سلاح وخلاص. وفي الوقت ده تشوبر والطاقم الطبي بتاع فرقه الجي 5 بيشيلوا ماتشا وبيحاولوا يهربوا قبل ما المبنى ينهار عليهم، ولكنهم ما بيكونوش عارفين الطريق. وساعتها بيسمعوا صوت اوسو واللي بيكون في غرفه المراقبه وشايفهم بيقول لهم على طريق مختصر لمبنى ار، وبيعمل كده مع نامي وباقي الطاقم وبيقرر يقفل مبنى ار قبل ما الغاز يتسرب هناك زي ما سيزر كان مخطط. وجنود سيزر كانوا لسه في صدمتهم وعمالين يقولوا هو ليه بيحصل معانا كده. وفي تلك الاثناء بيوصل بروك وهو شايل الساموراي كينمون واللي بيكون متحجر عند تشوبر وبيعرف تشوبر باللي حصل. وساعتها تشوبر ما بيكونش عارف يعمل ايه، فاوسو بيكلمهم بيزعق لهم بيقول لهم مفيش وقت الكلام ده، انتوا بعاد جدا والغاز وراكم والبوابه هتتقفل. اما بالنسبه لنامي وروبن وسانجي وزورو والاطفال فبيوصلوا اخيرا عند لوفي في المبنى ار. وبعد شويه بيوصل كمان لاو وسموكر وبيكون جارين معاهم عربيه نقل كبيره عشان يخرجوا بيها بره المختبر. وساعتها لو بيقول للوفي امال فين سيزر، انت ما بطش عليه ولا ايه؟ فلوفي بيقول له ما اعرفش هو فين، انا ضربته وطيرته بعيد. فلو بيغضب جدا وبيقول له انا قايل لك انك تقبض عليه مش تسيبه يهرب لان كده الخطه كلها هتبوظ. وساعتها لوفي بيقول له انا ما عدتش عاوز اقبض على حيوان زي ده مره تانية. وساعتها لو بيغضب جدا وبيقول له انا غلطان ان انا اعتمدت عليك، ولكن لوفي مش بيهتم وبيكون كل خوفه على تشوبر وبروك لانهم لسه ما وصلوش والمختبر خلاص قرب ينهار بالكامل. وساعتها نامي بتقول هما يانجو فبيقول لا اكيد انا واثق فيهم. وتعالى يا اصدقاء نرجع بالزمن شويه لورا قبل ما لوفي قاتل سيزر. وساعتها بنشوف قرصانة السلاح واللي اسمها بيبي 5 والقرصان بافالو وهم طايرين وجايين ناحيه بنك هازارد بامر من دوفلامينجو عشان يجيبوا له سيزر عنده مهما كلف الامر. وعلى الرغم من ان القرصانه بيبي 5 بتكون متضايقه جدا من دوفلامينجو عشان كل ما حد يخطبها يقتله ويدمر قريته وقتل لها 8 خطاب لحد دلوقتي، وبتقول انا هنفذ المهمه عشان هو محتاجني في الخدمه دي بس اول ما هنفذها اقتله. وساعتها بوفلو بيقول لها دول اصلا ما كانوش بيحبوكي، هو كانوا عاوزين يستغلوكي ولكن انت اللي مش بتعرفي ترفضي طلب لحد. اذا كان كل ما حد يطلب منك فلوس بتسلفي والناس عليها ليكي يجي 98 مليون ومحدش طبعا هيرجع لك حاجه، كله بيضحك عليكي. وفي تلك الاثناء وهم بيتكلموا بيشوفوا سيزر وهو مرمي على الارض خارج المختبر بعد ما لوفي ضربه وبيقرروا ياخدوه ويمشوا زي ما طلب دوفلامينجو منهم. ولكن ساعتها فرانكي بيشوفهم وبيفكر انهم عاوزين يسرقوا الكولا بتاعته وبيضرب عليهم نار. وساعتها القرصانه بيبي بتستخدم الرشاش بتاعها وبتضرب فرانكي بضربات متتاليه وكتيره جدا وبتقول انا معرفش مين ده ولا هو بيهاجمنا ليه بس انا قضيت عليه احتياطي. وبتتفاجئ لما بتلاقيه قام ومش حصل له اي حاجه. وساعتها بتحاول راسها على شكل سيف وبتهجم عليه مره تانية ولكنه بيصد هجماتها بكل سهوله، وده اللي خلى بيبي تتعصب جدا وتتحول لشكل صاروخ وتفجر فرانكي والمكان كله بيهتز من قوه الانفجار. وساعتها سيزر بيفوق وما بيكونش قادر يتحرك، وساعتها بيفتكر ان معاه قلب سموكر اللي لو كان عطوهوله في الاول وبيمسكه بيقول بما اني هموت فهموتك معايا سموكر. نرجع تاني للاو وساعتها بيقول الكل يركب بسرعه على العربيه قبل ما المكان كله ينهار والكل بيركب ما عدا لوفي والطاقم بتاعه. وساعتها لو بيقول لهم الغاز هيدخل هنا في خلال دقائق اركبوا بسرعه احنا ما عندناش وقت، ولكنهم بيتجاهلوا كلامه وبيستنوا باقي الطاقم. وفي ذلك الوقت اوسوب كان لسه بيوجه بروك وتشوبر واللي معاهم ولكن خلاص الاوضه كانت على وشك انها تنهار، فبيقرر يمشي وبيسال الحراس عن احجار البحر وبيعطوه. وساعتها الحراس بيقولوا له ممكن نيجي معاك فبيوافق. وفي الوقت ده لوفي وبقيه الطاقم كانوا على اعصابهم، البوابه على وشك انها تتقفل خلاص، ولكن في اخر لحظه تشوبر وبروك واللي معاهم بيقدروا يدخلوا بسرعه واوسوب وبقيه الحراس بينزلوا عندهم والكل بيكون فرحان وبيركبوا بسرعه على العربيه. وعلى الجانب الاخر دوفلامينكو بيكلم موني وساعتها هي بتتاسف له انها فشلت في حمايه سيزر، فبيقول لها انا اللي غلطان عشان عرضتكم للخطر وما اتدخلتش من بدري، وبالنسبه لسيزر فما تقلقيش انا هتصرف بس عاوزك تروحي على مختبر فيجابانك القديم وهناك هتلاقي زرار اضغط عليه وهيحصل نفس اللي حصل قبل 4 سنوات ومفيش حد هيقدر ينجو منه الا سيزر لاني مش عاوز حد منهم يعيش. فبتعرفه انها اصلا عملت كده من قبل ما يكلمها وهي حاليا قدام الزرار. وبرضه بيكلم فيرجو عشان يودعه قبل ما المكان ينفجر وبيقول له شكرا ليك يا صديقي على كل اللي انت عملته عشاني. وعلى الجانب الاخر العربه اللي فيها لوفي واللي معاه كانت ماشيه في نفق عشان يطلعهم على البحر. وفي الوقت ده مومونوسكي كان زعلان جدا على باباه لما بروك بيعرفهم اللي حصل له وكان عمال يعيط لحد لما بيغمى عليه من كتر التعب والجوع. اما بقى سيزر فكان ماسك قلب سموكر وفرحان وعمال يقول ودعني يا سموكر للاسف مش هعرف اشوفك وانت بتموت وبتتعذب، وبيمسك سكينه عشان يطعن قلبه. وفي تلك الاثناء موني كانت واقفه قدام الزرار وبتقول ودعني يا طاقم قبعه القش انت واللي معاك، اصلا انا مش هموت لوحدي وهاخدكم معايا للجحيم. وخلاص كانت هتضغط على الزرار لكن في اخر لحظه قلبها بيقف وبتموت. وفي الوقت ده سموكر بيقول للاو هو انت ازاي رجعت لي قلبي مش انت كنت عطيته لسيزر؟ فلاو بيقول له انا عطيت لسيزر قلب موني، انا حبيت ارجعه
ارجعه له تاني لانها صعبت عليا، وانا عارف اللي بيعمل خير بيلاقيه. اما قلبك فكان معايا طول الوقت، يعني معنى كده ان سيزر هو اللي قتل موني. نرجع تاني لفرانكي واللي بيقدر ينجو من الانفجار بتاع بيبي ولا بيحصل له اي حاجه، وبيشتبكوا مع بعض مره تانية. وفي الوقت ده المختبر كان عمال ينهار على لوفي واللي معاه لدرجه ان في صخره كبيره بتاعه بتعترض طريقهم، ولكن زورو بيقسمها نصين. ومش كده وبس، لا ده الغاز بينتشر بسرعه في المكان وبيكون وراهم على طول، والكل بيكون مرعوب. ولو بيقول لهم خلي بالكم اول لما نطلع من هنا الجزيره هتكون مليانه بالغاز السام، حد عنده قدره ان يولد رياح بحيث يبعد الغاز. فنامي بتقول له عيب عليك انا موجوده. وفي نفس الوقت ده دوفلامينجو بيلاقي ان لسه في اشاره جايه من المختبر، فبيعرف ان موني فشلت في مهمتها وقرر يروح بنفسه عشان يوقف لاو وطاقم قبعه القش وينقذ سيزر. وعلى الجانب الاخر فرانكي كان لسه بيشتبك مع قرصنة السلاح بيبي، وكل ما تهاجمه باي سلاح ما كانش بيأثر فيه. وساعتها بتحاول نفسها لحاجه شبه المروحه وبتكون حاده جدا، ولكن فرانكي بيوقفها بسيفه، وبترجع تحول نفسها لمدفع ناري وبتحرق فرانكي، ولكنها بتتفاجئ انه نجا والنار ما اثرتش فيه. نرجع تاني للعربه اللي فيها لوفي واللي معاه، وساعتها الجنود بيقولوا يا ترى هنلحق نخرج من المختبر قبل ما ينهار ولا لا، وحتى لو طلعنا هل هننجو من الغاز اللي بره. وساعتها لوفي بيقول احنا معتمدين عليك يا نامي. اما بالنسبه للقرصانه بيبي وبافالو فبيكونوا مستغربين من قوه فرانكي وبيقولوا مفيش حاجه نافعه ضده، هنتغلب عليه ازاي؟ فبيقول لهم مش هسمح لكم تاخدوا الكولا بتاعتي. فبيبي بتقول له يا غبي ومن قالك اللي احنا عاوزين الكولا بتاعتك؟ وساعتها بيبي بتجيب اخرها من فرانكي وبتحاول نفسها على شكل سيف، وبافالو بيلفها بسرعه جدا وبتهجم على فرانكي وبتقدر تخترق درعه، وده اللي خلى فرانكي يحطهم جوه المدفع بتاعه ويطيرهم بعيد. ولكن بيرجعوا عنده تاني وبيقولوا له احنا نستعيد سيزر مهما كلف الامر. نرجع تاني لوفي اللي معاه وخلاص قربوا يطلعوا من النفق وبيشوفوا الغاز بره وبيكون مالي المكان كله، يعني من وراهم وقدامهم. وساعتها الاطفال بيترجوا نامي انها تنقذهم من الغاز ده، وبيقولوا لها ارجوكي عاوزين نشوف اهلنا. فبتقول لهم اوعدكم اني هنقذكم مهما كلف الامر. وباستخدام عصا الطقس بتاعتها بتعمل اعصار هواء قوي جدا وبتطير الغاز بعيد. واخيرا بيطلعوا بره المختبر وبيوصلوا عند فرانكي والكل بيكون فرحان جدا ومش مصدقين انهم لسه عايشين. وساعتها لو بيشوفوا القرصانه بيبي والقرصان بافالو وبيستغرب انهم موجودين هنا. وساعتها بيقولوا له انت ازاي تخون الجوكر ده لسه محتفظ بكرسي اللقب عشانك. وبياخدوا سيزر بسرعه وبيقرروا يهربوا لانهم مش هيقدروا على لاو وطاقم قبعه القش والبحريه كمان معاهم. وساعتها لو كان لسه هيوقفهم لوفي بيقول له سيب الموضوع ده على الطاقم بتاعي. وساعتها اوسوب بيستخدم القناصه بتاعته وبيحط فيه نبات شكله غريب جدا وبيخليه ياكل كل الحجاره اللي قدامه. ونامي باستخدام قدراتها بتحدف عليهم بيضه الطقس، والبيضه دي بتتكسر وبتعمل فوق القرصانه بيبي والقرصان بافالو سحب رعديه مخيفه جدا وبتهاجمهم بالرعد لحد لما بيتحرقوا. واثناء ما هم بيقعوا اوسوب بينشن عليهم النبات بتاعه وبيخليه يهاجمهم بالحجاره اللي كان اكلها. وساعتها سيزر بيقول انا رجل غاز، الحجاره دي مش هتاثر فيا، وكان لسه يهرب. ولكن اوسوب باستخدام قناصته بيربطه باصفاد البحر وبيقبض عليه. وساعتها لوفي بيقول للاو عشان تعرف بس ان افراد الطاقم بتاعي اقوياء. وفي الوقت ده دوفلامينجو كان بيطير باقصى سرعته عشان يروح لبنك هازارد. نرجع تاني لوفي واللي معاه، وبعد ما الحمد لله الخطر خلاص ساعتها جنود الجي 5 بتعمل خط فاصل بينهم وبين طاقم قبعه القش وبتقول لهم الخط ده فاصل بين الخير والشر وما تجوش عندنا. واصلا طاقم قبعه القش ما بيكونوش مهتمين، وده اللي خلى سموكر يقول لهم انتوا ليه بتعملوا كده؟ انا قلت لكم ما تاخدوش عليهم لحد لما البحريه يوصلوا وياخدونا. فبيقولوا له طالما كده هم هيبقوا اعدائنا فبلاش نتعامل معاهم تاني. واما لوفي فبيقول للحيه البنيه انا زعلان انهم قبضوا عليك بعد ما بقينا اصدقاء. قال له ما تقلقش عليا، انا اللي سلمت نفسي عشان البحريه تعالجني من الدواء السام اللي سيزر كان عطوهولي، وشكرا ليك عشان انقذتني وقبضت على سيزر. اما بالنسبه لسانجي وبروك فبيكونوا بيعملوا فرن كبير عشان سانجي يعمل وليمه ليهم كلهم. وساعتها بروك بيبص على الساموراي المتحجر وبيكون حزين جدا عليه. اما تاشيجي فبتروح لنامي بتقول لها عاوزاكي تسلمي الاطفال ليا واحنا نتولى امرهم. فنامي بترفض وبتقول لها كل اللي حصل لها ده بسبب خاين منكم، ولولا تدخلنا كان زمانهم ماتوا زي اطفال كتير قبلهم ومحدش عارف عنهم حاجه. وساعتها تاشيجي بتتاسف لها عن اللي حصل لهم وبتقول لها انا اللي هكون مسؤول عنهم، اوعدك اني اطلب من فيجا بانك يعالجهم وهرجعهم لاهليهم بنفسي. اما بالنسبه لتشوبر فكان بيحاول يتسلل لاوضه لو اخذ الاطفال فيها ومنع حد يدخل عليهم، بس هو كان عاوز يعرف هيعمل فيهم ايه. واول لما بيدخل الاوضه بينصدم باللي شافه وبيجري على لوفي وبيقول له وقف القاتل ده. وساعتها بروك غصب عنه بيوقع تمثال الساموراي وبيتكسر، وده اللي خلاه يصرخ ويقول انا اللي قتلته. والكل بينصدم لما بيشوف الساموراي وهو متكسر وبيقول يعني ميت وكمان متكسر، وما بيكونوش عارفين يلزقوه ولا يعملوا ايه. وفجاه بيصحى الساموراي بعد ما الحجاره اتكسرت من عليه. وساعتها مومونوسكي اول لما بيشوف باباه بيرجع لطبيعته وبيجري بسرعه على باباه وبيحضنه وبيفضلوا يعيطوا. نرجع تاني لتشوبر واللي بيغضب جدا وبيروح عند لاو وبيقول له انت عملت فيهم ايه؟ انت بجد قطعتهم؟ وبيجري على الاطفال ولكنه بيتفاجأ لما بيشوفهم بصحه كويسه.
كويسه، وبيقولوا له هو شال الحاجات الوحشه من جسمنا ودلوقتي حاسين ان احنا بقينا احسن. وساعتها تاشيجي بتدخل عليهم وبتقول لهم انتوا من دلوقتي بقيتوا مسؤولين من البحريه، والاطفال مش بيعجبهم كلامها وبيكونوا عاوزين يروحوا مع نامي وطاقم قبعه القش. وفي تلك الاثناء اوسب بيقول لنامي انت عملت ايه مع تاشيجي؟ فبتقول له انا قررت اسلمها الاطفال لاننا في الاخر قراصنه ووجود الاطفال معانا ممكن يعرضهم للخطر. وفي ذلك الوقت سانجي بيكون عمل اكل كتير جدا ولكن مومونوسكي بيرفض ياكل منه مع انه جعان. فبابا بياكل وبيقول له هم اللي انقذونا واحنا مدينين ليهم بحياتنا، كله ما تقلقش وان شاء الله الباقيين هيكونوا بخير، احنا لازم نعيش. هو قصده على مين الباقيين دول؟ المهم جنود الجي 5 بياكلوا هم كمان، وده اللي خلى سانجي يقول لهم امال فين فاصل الخير والشر اللي انتوا عاملينه؟ قالوا له بصراحه ريحه اكلك لا تقاوم، فقررنا هناخد هدنه. وساعتها لو بيقول للوفي احنا ما عندناش وقت للاكل، فلامينجو زمانه جاي ويلا نمشي بسرعه، ولكن لوفي مش بيهتم وبيقول لهم يلا ناكل، وبياكلوا وبيشربوا والكل بيكون مبسوط. وساعتها تشوبر بيروح عند لاو وبيتاسف له عشان شك فيه. وفي الوقت ده جنود الجي 5 بيجروا على سموكر وبيقولوا له احنا عاوزين نرجع تاني على الجزيره عشان ننقذ اصدقائنا اللي اتحجروا لانهم لسه عايشين، لاننا اجبرنا سيزر وقال لنا على نقطه ضعف الغاز السام. واما سموكر فبيقول للاو انت طبعا مفكر اني مش هوفي بوعدي مع قرصان زيك، بس اطمن انا مش هعرف اي حد حاجه، بس عاوز اعرف انت ناوي تستغل لوفي في ايه. فساعتها لو بيتذكر مع نفسه لما كان على الجبل مع لوفي ونامي وقال لهم ان عاوز يوقع كايدو ملك الوحوش، فلوفي بيقول له مش فارق معايا مين طالما مش شانكس لاني ناوي اهزم جميع اليونيكو يا ابن المجنونه. وساعتها لو بيقول للوفي انت بتستخف بيهم ومش عارف قوتهم، ده كايدو لوحده يعتبر اقوى مخلوق في العالم واحنا نتحالف لحد لما نهزمه، وبعرفك من الاول ان نسبه نجاحنا قليله جدا. وعلى الرغم من كده لوفي بيوافق. نرجع للوقت الحاضر، لو بيكمل كلامه مع سموكر وبيقول له على العموم انا ناوي اروح على جرين بيت ومش عارف ازاي هتعامل مع طاقم قبعه القش. وفي ذلك الوقت طاقم قبعه القش بيعطي السفينه اللي لو كان مجهزها عشان يهربوا بيها لتاشيجي عشان تاخد الاطفال وتكمل علاجهم، وفعلا بتستعد عشان تمشي هي والاطفال وبيركبوا على السفينه. وساعتها جنود الجي 5 بيحطوا فواصل عشان ما يخلوش الاطفال تودع طاقم قبعه القش ويتعلقوا بيهم، وبيقولوا لهم دول قراصنه اشرار، ولكن الاطفال بتبقى زعلانه جدا وعاوزه تودعهم وتشكرهم. وساعتها جنود الجي 5 بيقولوا لهم اللي هيودعهم هيبقى طفل سيء وهنسيبه على الجزيره لان القراصنه اشرار وعمالين يشتموا فيهم. وساعتها موتشي بتقول بس هم الوحيدين اللي انقذونا، ولما طلبنا مساعدتهم بدون ما يعرفوا عننا حاجه ووافقوا وساعدونا، ورغم ان احجامنا كانت هتعاقهم الا انهم ما اهتموش وانقذونا، على الاقل اسمحوا لنا نودعهم ونشكرهم. وساعتها تاشيجي بتوقف جنودها وبتقول لهم عيب عليكم اللي بتعملوه ده، فبيقولوا لها احنا لو ما عملناش كده هنبدا نتعلق بيهم احنا كمان ونحبهم رغم انهم قراصنه. وساعتها الاطفال بتودعهم وبيمشوا، واما سموكر وجنود البحريه بيفضلوا على الجزيره عشان مستنيين البحريه تبعت لهم سفينه وبرضه عشان ينقذوا بقيه اصدقائهم. وبعد ما طاقم قبعه القش بيطمن على الاطفال انهم مشوا من على الجزيره بيمشوا هم كمان وبيروحوا على صني وبيكملوا رحلتهم. وعلى الجانب الاخر دوفلامينجو وهو في طريقه البنك هازار بيلاقي راس القرصانه بيبي والقرصان بافالو ومعاهم حلزون اتصال، وساعتها لو بيكلمه وبيقول له سيزر معايا. وتخيل كده لو كايدو عرف انك ما عدتش هتقدر تنتج الاس اي دي او المثبت من سمايل اكيد هيقتلك لانه مش بيتفاهم. فدوفلامينجو بيقول له قول لي انت عاوز ايه وايه المقابل عشان ترجع لي سيزر. فلو بيقول له طلبي بسيط جدا وهو انك تتخلى عن منصبك كاحد التشيبوكاي وترجع قرصان تاني، وساعتها ادميرالات البحريه هي اللي هتلاحقك وانت قدامك فرصه لحد بكره. عاوز اول عنوان في الصحيفه هي خبر استقالتك، ولو عملت كده هكلمك وهعرفك مكان سيزر فين، ولو ما حصلش يبقى ما فيش بينا كلام تاني وانسى سيزر. وعلى الجانب الاخر افراد طاقم قبعه القش بيقولوا احنا مرينا بحاجات كتير صعبه قوي من اول نداء الاستغاثه اللي جالنا. وساعتها نامي بتقول لهم احنا دلوقتي في العالم الجديد كل اللي جاي هيكون صعب. اما تشوبر فكان بيعالج سيزر وبيقول له انا نفسي اموتك ولكن مهمتي كطبيب تمنعني من ده. وساعتها بروك بيسال فرانكي هو ايه اللي حصل لشكلك؟ قال له ولا حاجه دي ميري الصغيره. بص يا سيدي انا بعد ما هربت من القفص ومشيت لقيت صني اللي انتم كنتم مخبيينها، وبعدها خرجت للبحر من خلال نفق داخل المختبر ورجعت ميري الصغيره اللي كانت عند مدخل الجزيره، وعشان اقدر اهرب من الغاز استخدمت ميري الصغيره وعملت بيها روبوت اسمه الجنرال فرانكي وركبته. المهم بعد كده بيلاحظوا ان الساموراي وابنه موجودين معاهم على السفينه، وده اللي خلاهم يستغربوا المفروض يبقوا مع البحريه. فبيقولوا لهم احنا في وسط مهمه ما مش عاوزين نضيع وقت مع البحريه، فارجوكم وصلونا في طريقكم ونزلونا على اول جزيره تقابلكم. وساعتها لوفي والطاقم بيوافقوا، وبعد كده لوفي بيقول لنامي ايه هي الجزيره اللي بعد كده، فلو بيقول له مش محتاج تسالها الجزيره القادمه دريس روزا. وعلى الجانب الاخر جنود البحريه بيعرفوا ان نقطه ضعف الغاز هي البدل وبيلبسوها وبيدخلوا عشان ينقذوا بقيه زملائهم. وحتى اللحيه البنيه بيقول لسموكر سيب ننقذ اتباعي واقبض
عليا بعد كده براحتك. فسموكر بيوافق، وفي تلك الاثناء بيوصل عندهم دوفلامينجو وبيلاقي جسم القرصانه بيبي وبافالو، وباستخدام قدراته في الهاكي بيوقع الجنود كلهم على الارض في ثانيه واحده. وطبعا جنود الجي 5 مستغربين ليلة شيبوكاي بتهاجم البحريه، ولكن قبل ما ياخدوا الاجابه دوفلامينجو بيشل ايديهم وبيمنعهم من الحركه، وبيقول لهم فين القرصان لاو وطاقم قبعه القش، وفضل يعذب واحد فيهم عشان يعطيه الاجابه، ولكن بالرغم من انه من البحريه الا انه مرضاش يخون طاقم قبعه القش، فدوفلامينجو بيقتله. وده اللي خلى سموكر يغضب على الاخر ويقول له مالكش دعوه بجنودي. فدوفلامينجو قال له خلاص قول لي انت هم راحوا فين. فسموكر بدا يتذكر وعده لاو وبيقول له ما اعرفش، هم هربوا. وده اللي خلى دوفلامينجو يهجم عليه، فسموكر بدا يشتبك معاه ولكنه كان بيتفادى ضرباته، وبعد كده كان بيحاول يتحكم فيه، ولكن برضه سموكر ما سمحلوش. حرفيا القتال كان مولع، هما الاثنين اقوياء جدا، ولكن الموضوع ما خلصش على كده. جنود الجي 5 قرروا يساعدوا قائدهم سموكر، وطبعا دوفلامينجو هيقتلهم، فسموكر بيضحي بنفسه عشان يحمي جنوده وبيتشرح وبيقع على الارض. وعلى الجانب الاخر الساموراي بيقول له طاقم قبعه القش انا ما كنتش اعرف انكم رايحين دريس روزا، دي هي الجزيره اللي انا عاوز اروحها. فبيقولوا له خلاص كويس انك ركبت معانا. وساعتها السفينه بدات تنزل على منحدر، فلو بيقول له نامي انا عارف ان بوصلتك بتشير للامام، بس اسمعيني كويس، خلينا ناخد المنعطف الجاي، ده افضل للخطه بتاعتنا. انا طلبت منكم انكم تخطفوا سيزر، وانا دمرت الاله اللي بتنتج ماده الاس اي دي، واحنا داخلين على خطر كبير جدا، وكل خطوه لازم تكون محسوبه، لان احنا باللي عملناه ده اعلنا الحرب على اكبر قراصنه في العالم الجديد، وكل قرصان منهم عنده الوقر الخاص بيه واتباع كتير جدا، يستحيل على طاقم قراصنه واحد يقدر بس يشوف وش قائدهم. وطبعا بما انهم قراصنه بيعملوا كل شغلهم وصفقاتهم في السر عشان البحريه ما تعرفش عنهم حاجه، واقوى واحد واكتر حد هم بيثقوا فيه هو دوفلامينجو، واسمه المعروف بينهم هو الجوكر، واكتر حد الجوكر بيعمل له السمايل هو كايدو ملك الوحوش، وده هيبقى هدفنا. نرجع تاني لدوفلامينجو واللي كان قاعد على سموكر وخلاص هيقضي عليه، ولكن بيجي واحد بيقول له ابعد عن صديقي، وبنعرف انه كيجي. وساعتها جنود الجي 5 بيستغربوا لما بيشوفوه لانه اختفى ومحدش يعرف عنه اي حاجه بعد ما خسر قدام اكاينو. وساعتها كيجي في لمح البصر بيجمد المكان كله وحتى دوفلامينجو، ولكن دوفلامينجو بيقدر ينجو وبيقوم باتجاهه وبيقول له انا مش عاوز اقتلك، ولكن لو سموكر فتح بقه او قال اي حاجه عني انا هقتله. وبيقول له صحيح هو انت تبع مين دلوقتي؟ اصل في اشاعات كتير عنك وحشه، وهو بيسيبه وبيمشي. وساعتها جنود البحريه بتعالج سموكر، وبعد كده اوكيجي بيتكلم مع سموكر وبيقول له انا مقتنع من زمان ان في حاجات كتير حكومه العالم مش بتقدر تعملها، ولما خرجت من بره البحريه اكتشفت حاجات كتير جدا عمري ما كنت اعرفها وانا في البحريه، يعني معنى كده ان اوكيجي ساب البحريه. وساعتها سموكر بيقول له انت مين عرفك باللي بيحصل على الجزيره دي واني موجود هنا؟ معقوله انت انضميت لمجتمع السوق السوداء وبقيت تبعهم؟ فاوكيجي بيقول له اطمن انا لسه زي ما انت عارفني، المهم دلوقتي انكم تراقبوا دوفلامينجو كويس، هو دلوقتي اتشيبوكاي وملك دريس روزا، عرف اكاينو باللي بيحصل وخلي الادميرالات كلهم يتحركوا لان موازين الامور كلها تتقلب بسرعه، واكاينو هيشوف اللي عمره ما شافه من اول ما دخل البحريه. انا عملت اللي عليا وحذرتك. وبيقول لجنود الجي 5 ما تعرفوش حد انكم شفتوني، وبيسيبهم وبيمشي. المهم نرجع تاني لاو واللي لسه بيشرح خطته لطاقم قبعه القش، بيقول لهم احنا هدفنا كايدو، وعشان نقدر نهزمه لازم نضعف قوته العسكريه الاول، وعشان كده عملنا اللي احنا عملناه، لان كايدو بيشتري كميه كبيره جدا من فواكه الشيطان الصناعيه من نوع زون واللي اسمها سمايلي من الجوكر. وساعتها اوسوب بيتصدم ان في فواكه الشيطان صناعيه، فلو بيقول له دي لها مخاطر اصلا، ولكن كايدو مش بيفرق معاه، المهم يكون عنده جيش من الوحوش، وحاليا معاه اكتر من 500 وحش، بس باللي احنا عملناه جيشه ما عادش هيزيد اكتر، واحنا حاليا رايحين على دريس روزا عشان في مصنع هناك بينتج السمايلي، وكل اللي علينا اننا نلاقيه وندمره. وساعتها الساموراي بيقول لهم انا جاي معاكم، وده لانهم حابسين احد اصدقائي هناك، واثناء ما هم ماشيين بتقابلهم عاصفه ثلجيه وصخور ضخمه جدا بتنزل عليهم من السماء وكانت هتقضي عليهم، ولكنهم بيطيروا بصني. وساعتها مومونوسكي مش بيصدق ان السفينه بتطير وبيعجب بيها جدا، وده اللي خلى نامي يتاخدوا ويتفرجوا على السفينه، وسانجي كان بيعمل اكل وتشوبر بيلعب معاه وبيكون فرحان جدا معاهم. ولما الليل بيجي اوسوب وبروك بيكونوا خايفين يناموا بعد اللي لاو عملوه مع دوفلامينجو، وبيقول اكيد مش هيسكت وهيهاجمنا. قال ايه لو بيخيروا يا اما يستقيل وبحريه تطرده او يخليه مكانه وكايدو هو اللي يطرده، هو الظاهر ما يعرفش مدى قوته. المهم وبعد كده وتاني يوم الصبح بيشوفوا الجريده وبيلاقي ان دوفلامينجو فعلا اتخلى عن منصبه كاتشيبوكاي، وبيشوفوا برضه في الصحيفه انهم كاتبين ان لاو تحالف مع طاقم قبعه القش، ولكنهم لسه ما قروش هيعملوا معاه ايه، وقايلين برضه عن التحالف بتاع كابتن كيد وسكراتش مانابو وبازل وهوكنز، والاخبار بتنتشر في كل مكان في العالم. وساعتها لو بيقول لهم مش مهم مين بيتحالف مع مين، وخلينا دلوقتي نركز في خطتنا ونشوف هنعمل ايه مع دوفلامينجو.
دوفلامينجو. عرفت ليه كان لازم نخطف سيزر؟ لان بسبب كده قدرنا نخلي دوفلامينجو يتخلى عن منصبه كأحد التشيبوكاي وخسر كل صلاحياته. وعلى الجانب الاخر الناس في مملكة دريس روزا كانوا زعلانين من خبر استقالة دوفلامينجو، وساعتها دوفلامينجو بيكلم لاو وبيقول له انا استقلت خلاص. يا ترى ايه اللي هيحصل بعد كده وايه الاحداث الرائعة اللي بتستنانا؟ استنونا في الموسم ال17 من وان بيس اللي حرفيا هيكون اطول فيديو على القناة لغاية دلوقتي. فعشان كده الفيديو ده لازم يوصل ل 10000 لايك عشان تشجعنا وتدينا الدعم الكافي اللي احنا نكمل. ولازم القناة دي تشاركها مع كل اصدقائك، الكل يحط لايك ويعمل سبسكرايب. عاوزين نوصل ل 300,000 مشترك في اقرب وقت. يلا يا جشبة الاوتاكو، انتوا قدها وقدود، والسلام.